ازاي اتعلم تايبوجرافي؟ بالتحكم في التايب فيسز جوه الاطار الفني بتاعك او الاطار المرئي بتاعك. فاحنا محتاجين نحط ايدينا على المشكله الاول، بناء عليها اختار الفونت. هي الفكره كلها انت هتستخدم ده ازاي. برضو كل خط ليه طاقه. هو محتاج المهاره الاساسيه ليه ان هو يقدر يحول اللي هو بيعمله ده اصلا ديجيتال الاول. بس ده مش شيء اساسي ان انا لازم اتعلمه كتايبوجرافر يعني. هل الكورسات دي هتخليك تايبوجرافر؟ لا، الكورسات دي مش هتخليك تايبوجرافر. يعني الراجل اللي بيطبع لنا بتاع بيقول لي بس عرجتنا انت عملتها ازاي؟ انت ما عملتش حاجه، كتبت فوت ونص. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في يعني مش حلقه بقى جديده، لا ده احنا عايزين نتكلم ان في بودكاست جديد مع الجامد جدا. انا مش عايز افخم يعني انتوا هتشوفوا بنفسكم بصراحه. محمد زايد بالمناسبه عايز اقول لكم ان انا اول ما جيت اقول ان انا عايز اعمل حلقه عن التايبوجرافي جه في دماغي ناس كتير، لكن الانسب واكتر واحد اللي هو على طول هو زايد. حسيت ان هو اللي هينفع يطلع معانا النهارده يفهمنا الدنيا ماشيه ازاي في التايبوجرافي ويحل لنا مشكله التايبوجرافي اللي هي عند كل المصممين. لا يمكن مش عند كل المصممين بقى، ده عندنا شخصيا والله. عندنا كلنا بجد بنقابل مشكله كتير، اللي هو انا هعمل التكست ازاي؟ بروح اختار فونت عشوائي وساعات ما بيكونش انسب فونت. طب امتى الفونت ده يكون مناسب؟ في اسئله كتير قوي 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 مجهزينها، بس يعني حابب الاول اقدم لكم زايد كده تقديمه بسيطه. ان زايد اصلا اوريدي براندنج وتايبوجرافر، واوريدي كان قبل كده سوشيال ميديا ومطبوعات وحاجات زي كده. ما شاء الله عليه يعني شغله، وانا بصراحه يعني اشهد له بصراحه شغله جميل جدا، ربنا يبارك فيه. واعتقد ان هو هيبهرنا النهارده، وانا متاكد من حاجه زي كده يعني ان شاء الله. فالاول ازيك يا زايد؟ عامل ايه؟ منورنا النهارده والله. الحمد لله زي الفل، تمام كله. النهارده يعني احنا متحمسين جدا للسيشن ديت. مجهزين برضو شويه توبكس عايزين نتكلم فيها. اعتقد هتكون مفيده قوي قوي، وخاصه اللي انا في المركز الاول بالنسبه للمشاهد اصلا عامه. وحابب برضه اقول لك ان دي هتكون اول حلقه هتنزل مع يعني كحلقه مباشر على سبوتيفاي. يعني احنا اوريدي بقى لينا دلوقتي منزل البودكاست بتاع جرافيك جلوس على سبوتيفاي، فدي هتكون اول حلقه تنزل مباشر على سبوتيفاي ان شاء الله. فعندنا اول توبك واحنا عايزين نتكلم فيه بشكل اساسي، واللي هو سؤال بيتكرر في اذهان الجميع: تايبوجرافي ده بالنسبه لنا مشكله كبيره خالص. اللي هو طب انا هختار الفونت ده كايرو ولا بوبيون ولا حكين ولا مش عارف هنختار انهي فونت بمناسبه ايه؟ اختار ده عن ده ولا؟ مشكله التايبوجرافي دي تقدر تلخصها لنا ازاي؟ او يعني ممكن يكون ايه السبب في ان احنا عندنا المشكله دي اصلا؟ بص، مبدئيا يعني المقدمه زياده عن حجمنا حبتين كده، بس الحمد لله يعني زادنا فضلا من عنده. يعني كنا وصلنا لمستوى كويس حقيقي زيد. معلش انا اسف على المقاطعه يعني. انا اسف على المقاطعه من الاول، بس هي مش زياده عن حجمها، والناس هتتاكد مع اخر السيشن. يعني انا متاكد من النقطه زي كده. هتفضل كمل ان شاء الله. بص، مبدئيا لو هنتكلم بشكل مبسط عن المهاره نفسها، ايه مهاره التايبوجرافي وليه بالذات المهاره ديت ممكن تلاقيها عند كثير من المصممين في اشكاليه فيها؟ لا، عندنا لازم نطورها شويه. طب ليه عايزين نطورها؟ طب ما بنيجي نطورها ليه بتعصلك ما بتجيش زي بقيه المهارات؟ ودايما كل الناس عندها طلب طور التايبوجرافي بتاعك والديزاين بتاعك هيبقى ابجريد على طول. مظبوط. طيب ايه المشكله بقى؟ يعني ايه المشكله نفسها بالظبط اللي انا مش فاهم ازاي اطوره؟ يعني اطور فين بالظبط؟ مبدئيا عندنا اول مشكله انك مش محدد المشكله بالظبط. يعني هي ما فيش سبيسيفيك جول بالنسبه لك. انت بتقول انا عايز اطور التايبوجرافي، اولا انت مش عارف ايه تعريف التايبوجرافي، مش عارف انت عايز تطور ايه بالظبط. دي حقيقه. يعني احيانا واحد بيبقى شايف التايبوجرافي ان هو خط عربي، لا ده تقريبا كلنا شايفين نفس الكونسبت دي، ان احنا كلنا متفقين ان هو خط عربي. هل هو حاجه تانية اصلا؟ هنسوه دلوقتي. في ناس تانية عندها ظن كبير ان هو فونتس. يعني هو فونتس عشان اطور بقى تعاملي مع الفونتس دي، فانا ازاي اديت على الفونت بقى اعمل فيه حركات تريكات. في ناس بقى عرفت عن التايبوجرافي اكتر من اللي هو يا جماعه في حاجه اسمها تعريب. فالتعريب ده بتعمل ايه؟ بتجيب فونت انجليزي وتاخد منه قطع وتحطها في بعضها كده تخليها كلمه عربيه. طيب في ناس تانية شايفه ان هو اختيار الفونت هو التايبوجرافي. في ناس ثالثه تقول لك لا، التايبوجرافي اصلا هو مهاره تنسيق النصوص. فاحنا محتاجين نحط ايدينا على المشكله الاول. انا مبدئيا لازم ابقى عارف في ايه المهاره اللي انا عايز اطورها، لان يعني دي كلها بالمناسبه مهارات للمصممين، وكلها مهارات ليها تقريبا نفس المسمى، عشان عندنا لبس شويه كمصممين عرب في الحته دي. يعني احنا
المصمم العربي بالذات بينطق كلمه تايبوجرافي ويقصد بيها معنيين. ايه هم بقى؟ المعنى الاول المعنى الاول ان هو قصده بيها الكاستم تايبس عموما، اللي هو ازاي بقى طيب متكاستم ممكن نقول مثلا متكاستم بين تول، متكاستم بالستريتور، متكاستم باي حاجه، او مثلا معمول يدوي هاند ليترنج مثلا، او حتى معمول كاليجرافي وبعد كده ايه وصل لمرحله اللي هو بقى ديجيتال يعني. ما هو في ناس فاهمه ان ده تايبوجرافي. معلش زي ده هقطعك، جزئيه الكاليجرافي ديت انا لسه عايز اكلمك فيها اصلا. يعني ايه كاليجرافي؟ انا يعني ايه يعني احنا لسه في تايبوجرافي، خلينا نخلص تايبوجرافي عشان انا لسه هخش لك على جزئيه الكاليجرافي دي بعدين هنوضحهم كده ان شاء الله. اوكي تمام ماشي. ففي ناس مثلا عندها ايه، عندها لبسه من الحته دي، وده الشق الاول زي ما انا قلت اللي هو اللي انا هكستم حاجه معينه. طيب الشق الثاني بقى، الشق الثاني ان هو عباره اصلا عن ان انا بنسق نصوص تكوين النص نفسه. يعني انا ممكن واحد يقول لي يا انت عندك مشكله في التايبوجرافي. طب انهي تايبوجرافي بقى؟ لانك انت عربي قلت لي الكلمه دي، فبالتالي انت قصد معناها العربي ولا معناها الانجليزي؟ لان احنا لما عربنا الكلمه خدناها بمنحنى تاني شويه. انا دلوقتي عربت كلمه تايبوجرافي، هي تايبوجرافي عباره عن اللي هي نصوص، لوحه نصوص كده. انا يعني عندك كادر معين او تكوين معين انت هتوزع فيه النصوص، هتعمل هيراركي فيه. عندك الهيد لاين، عندك السب هيد لاين، عندك التايتل اللي هتكتبه، وبعد كده هتكتب بقى الموضوع نفسه، بعد كده الخاتمه بتاعتك. ده بالنسبه لنا تايبوجرافي. طب لا احنا مش قصدنا على ده، قصدنا في حاجه كده بتقعد انت شكل الكلمه وتقعد تلولوها كده وتعمل فيها اشكال وحركات وتريكات وكده. ما هو ده مش تايبوجرافي بقى للاسف. ده ايه بقى؟ ده بالمناسبه يعني ليه اكتر من مسمى على باستخدام الاداه اللي انت يعني شوف الاداه اللي انت تستخدمها ايه، والتكنيكس اللي انت هتستخدمها ايه، والطريقه اللي انت هتنتهجها، وهتعرف تسميه بعدها. يعني هنبدا نقسمهم بقى. اول حاجه معانا الهاند ليترنج. الهاند ليترنج ده اللي انا بكتب بايدي، تمام؟ بالانجلش كده بكتب مثلا حاجه بالقلم او كده، مجرد كتابه بالقلم كده بشكل منسق جميل، ده اسمه هاند ليترنج. في ليترنج بقى دي كلمه اعم شويه، اللي هو عموما اي حاجه هتسكتشها كورق وكتابه وقلم وكده، برضو، بس هيبقى العامل الاساسي فيها وانت بتسكتش ان انت بتستخدم مهاره اسمها مهاره السكتشنج، ودي من احد مهارات الرسم. معلش بس السؤال يا زيد، الهاند ليترنج ده اللي هو ايه الفونتات المدلعه اللي احنا بنشوفها، اللي هي بتلاقيها مثلا فيها زخرفه واشكال وحاجات كده وطلع شكلها حلو جدا. بالنسبه بقى لجزئيه الليترنج ديت اللي هي الخطابات مثلا، الحاجات اللي بتتقدم كخطاب او حاجه زي كده، ولا اللي هي عباره عن ايه بالظبط؟ لا ده الليتر يعني الليتر ديزاين ده اللي انا هصمم خطاب او كده. اوكي، ده حاجه، واللي احنا بنتكلم فيه حاجه. احنا بنتكلم في الليترنج. الليترنج ده هو عباره عن فن يعني فن التحكم في الكلمه ورسم الكلمه. انا برسم تفاصيل الكلمه، برسم وركز في الكلمه. المصطلح دلوقتي هيغير لما اجي اقول بكتب، فالموضوع مختلف تماما. يعني دلوقتي هرسم، فانا بمسك قلم رصاص، بعمل الاول هحط بيز لاين مثلا خفيف خالص، وبعدين ارمي شويه خطوط، ماشي. بعد كده هبدا اجيب قلم اتقل شويه وابدا اخد قرارات في حتت معينه. ده بالنسبه لي انا بعمل ايه؟ بعمل ليترنج. يعني دلوقتي انا باخد ليترنج، اوكي، لان انا برسم الكلمه. طب لو انا هكتب الكلمه، يعني ايه هكتب الكلمه؟ همسك بوصه، ممكن ندي مثال، بوصه زي دي كده، ماشي، جميل. يعني هنا برضو نوريها للشباب، هنا بوصه دي. البوصه دي لو هتكتب بيها بقى وتعمل بقى وتمسك الخط العربي، تفهم بقى مثلا لو خط عربي ممكن تلاقي البوصه دي في خطوط تانية برضو، بس انا نتكلم سبيسيفيك على الخط العربي بتاعنا دلوقتي. ممكن تلاقي البوصه دي نستخدمها مثلا في الخط العربي، فانت هتكتب ليك منحنيات معينه، ليك شطفات معينه، انسيابيه معينه، شكل حرف بتمشي عليه، لان هي ليها قواعد. يعني ده اسمه بقى بالمناسبه كاليجرافي. الكتابه كاليجرافي، ولازم أن يكون بادوات، معينه. ما ينفعش مثلا اكتب بده وانا اللي بكتب كاليجرافي، ده ما بيكتبش كاليجرافي. بس الكاليجرافي كده بيقتصر على اللغه العربيه الفصحى، يعني اللغه العربيه نفسها اللي هي مثلا هذا ورسمه الخط بتاع اللغه العربيه، ولا ممكن يدخل اصلا في الانجليش وكده؟ الكاليجرافي موجود في الانجليش، موجود في الياباني، موجود في كل اللغات. بس هو كل لغه لها ليها ادوات معينه بيتكتب بيها. مثلا لو جبنا الياباني وجبنا الصيني وكده، هتلاقيهم عندهم فرشه بالضغط كده وبيسحب بيها بطريقه معينه. الفرشه ديت هي الاداه بتاع الكاليجرافي بتاعهم، وعندهم برضو قواعد، وطريقه الضغط ليها طريقه، والسحبه نفسها ليها طريقه، نفس ما بتعمل في الخط العربي بالظبط.
بس القواعد ديت في اللغه العربيه سهله ان انا اتعلمها؟ انا عارف ممكن نكون سرعت شويه، بس القواعد دي سهله ولا الدنيا ايه بالظبط فيها؟ لا مش سهله. الله يبارك لك. ماشي نخش بص، في الموضوع وهنوصل للجزئيه دي. انا اتحمست قوي بصراحه، بس يعني الطموح كان شويه. اوكي وبعد الكاليجرافي بص احنا قلنا دلوقتي الليترنج، الكاليجرافي. طب ايه بقى التايبوجرافي؟ يعني ايه بقى طب احنا دلوقتي عندنا نقول احنا سمينا الحاجتين اللي احنا اصلا عايزين نتعلمهم باسمين مختلفين عن الاسم الاساسي اللي انا محتاجه اصلا، اللي هو التايبوجرافي. انا جاي اتكلم النهارده عن التايبوجرافي. اوكي مظبوط. طيب ايه بقى التايبوجرافي ده بقى؟ هو التايبوجرافي مهاره عامه شويه. هو التايبوجرافي مختص بالتحكم في التايب فيسز جوه الاطار الفني بتاعك او الاطار المرئي بتاعك. التايب فيسز ديت اللي هي الخطوط او فونتات. اوكي تمام. يعني تاني انا يعني التلاعب بالتايب فيسز، التايب فيسز ديت اللي هي الفونتات. تمام جميل. التلاعب بيها او يعني التعامل معاها باي شكل من الاشكال ده اسمه تايبوجرافي. تمام حلو. التايبوجرافي ده بقى برضو ان انا بستخدم ادوات ديجيتال. يعني بمسك الستريتور، بمسك جليفس ده برنامج بتعمل بيه فونتات سواء انجليزي او عربي. اوكي. بمسك برنامج من دول وابدا بقى ارسم بيه الحرف بقى بالبين تول كده، نقط ومش عارف ايه وكده. هنا نيجي النقطه بس. ايه هي؟ هل الحرف النهائي مش ممكن يبقى ليه اكتر من اسم؟ مش عارف صراحه. يعني دلوقتي انا وصلت للفونت، انا رسمت في الفونت حرف. تمام عظيم. ممكن اعمله تايبوجرافي بس. يعني ممكن ارسمه بين تول كده وادوات بين تول وكده بس خلصنا. بس انا ممكن اكون مسكتشه على ورقه قبلها. اوكي مظبوط. انا عملت ليترنج ليه قبل كده اوريدي سكتشنج. بعد كده حولت الليترنج ده بعدين حولت الليترنج ده للديجيتال، فاستخدمت فيه مهارتين عادي. يعني استخدمت تايبوجرافي وليترنج. اوكي انا ممكن اصلا في ناس بتعمل طريقه يعني اكثر تعقيدا، بيكتب الاول بفرشه. نجيب برضو الفرشه تاني عشان معلش بوصه. اوكي نجيب بيكتب بالبوصه، بيمسك البوصه يكتب بيها الحرف. اوكي يجي بعد كده هو عايز يتلاعب في شكل حرف. انا ده حرف كلاسيكي مثلا، رسم حرف كلاسيكي كتبه حرف كلاسيكي. هو بقى عايز يتلاعب بالحرف ده شويه، فيزيد زود له هنا حته، ينقص له هنا حته، مش عارف ايه. بيجيب قلم رصاص. ماشي مش في ايدي قلم رصاص دلوقتي. نفترض ان ده قلم رصاص ماشي او قلم جاف anyway القلم يعني هيبدا يزود زيادات معينه، ياخد شطفات معينه جوه. anyway بقى اللي هو هيعمله كده. وعمل ليترنج بعد ما عمل كاليجرافي. هنيجي برضو حته القواعد دي، هنيجي لحته القواعد. بعد ما انا تلعبت بالحرف كده، يعني انا دلوقتي كتبت كاليجرافي، تلعبت فيه، عملت فيه ليترنج. الخطوه الثالثه هروح واخده بقى احطه على الستريتور. اوكي تمام. حطيته على الستريتور وقعدت بقى مسكت بالبين تول رسمته تاني، ولقيت وانا برسم خدت قرارات. الحته ديت انا لما عدلتها هنا في الورقه مش شكلها حلو قوي لما عملتها على الستريتور. فاستنى ما نعمل المنحنى ده كده، طب استنى نجيب الهاندل دي كده، طب استنى نعمل كده. اوكي احنا دلوقتي وصلنا للمرحله الثالثه ان انا بعمل فيه تايبوجرافي عادي. فانا خدت الكلمه عدت معايا على 3 مراحل. على 3 مراحل عادي خالص ومفيش اي مشكله وما اتضايقتش مني ولا حاجه، وطلعت شكلها جميل في الاخر. انا يعني تقريبا احنا كلنا بنيجي نحاول اصلا نعمل حاجه زي تايبوجرافي، فاللي هو خلاص انا ما فصلتوش. يعني انا قلت بالمفهوم بتاعنا احنا بنيجي داخلين على حاجه زي الالستريتور ونقعد نجرب كده، في الاخر ما نطلعش حاجه فبنيجي واقفين الالستريتور وخلاص. واضح ان الموضوع طلع اكبر من كده شويه. هي النقطه اللي انت قلتها دي دلوقتي هي كانت اشكاليه عند اي حد، اللي هو ما بيشوف معظم اللي بيشتغلوا بيخشوا يكتبوا ويرسموا في الالستريتور. دي كارثه بالمناسبه يعني. ما انا كده فهمت ده دلوقتي. اي حد خالص لا محترف ولا مش محترف. في ناس شاطره في اللي هو ترسم بالفرشه بتاع الالستريتور وبتطلع حاجات، وانا بستخدمها احيانا بس ببقى عارف انا عايز استخدمها ليه. بس انت يعني الميكانيزم بتاعت الفرش بتاع الالستريتور اصعب بكتير ومش لطيفه ومش بتحاكي حتى الفرش الحقيقيه، وبتعمل حاجات غريبه بدماغها كده. فانت ابعد عنها خالص. عايز ترسم بفرش ومعاك جرافيك تابلت، ابعد خالص عن الالستريتور، خش فوتوشوب مثلا عادي، هيبقى احسن لك كتير. عظيم جدا. لا بجد حقيقي يعني. انا وصلنا لنقطه مهمه دلوقتي، وهي اصل المشكله نفسها، حطينا ايدينا على المشكله. طيب يعني التايبوجرافي بقى، التايبوجرافي انواع، احنا عايزين ندخل جوه انواع. هل ليه انواع وستايلز ولا ايه الدنيا فيه؟ اكيد طبعا. بص هو كل اهم حاجه انا بربط التايبوجرافي، لان التايبوجرافي ده مهاره عميقه جدا ومتوسعه ومتفرعه بشكل مرعب. فاحنا دلوقتي هنسبيسيفيك، احنا بنتكلم عن التايبوجرافي العربي.
بالمناسبه انا قلت لهم 3 مصطلحات واحنا قايلين غلط، بس هكمل معاك بالمصطلح علشان احنا كده كده دارج بالنسبه لنا يعني. بالظبط، عشان نكون موصلين بس الموضوع للي بيتفرج، لانه هو برضه يعني انت صدمتنا صدمه عمرنا دلوقتي اصلا ان انت رحت مخصصها لنا ل3 حاجات تانية خالص. اصلا احنا خلينا نكمل بالموضوع ده بناء على ان احنا بنينا الصح اللي هو الكاليجرافي والتايبوجرافي والليترنج، صح ولا في حاجه ناقصه؟ عشان ما كنتش انا سقطت حاجه. لا دول عسل قوي لغايه دلوقتي. مظبوط جدا، تمام. انواع بقى الحاجات اللي هي جوه، انا عايز ادخل جوه التفاصيل بتاعتها، الستايلز الموجوده، لان ساعات بتلاقي مثلا ستايل معمول برضه تايبوجرافي، او يعني احنا دخلنا بقى في تفاصيل ايا يكن يتعامل ازاي. احنا عايزين نعرف الستايل ده غير الستايل ده غير الستايل ده، هل ليهم انواع معروفه؟ لو انا عايز استشف مثلا اتعلم ستايل منهم ولا حاجه، هل ليهم انواع ولا لازم ناخد كله كمجمل مع بعضه؟ اول حاجه لازم زي ما قلنا نحدد انا عايز اتعلم ايه بالظبط، انا بتعلم ايه، عايز اعرف ايه. طيب انا عاجبني الاسلوب الكلاسيكي اكتر شويه، تمام، حلو. طيب انا لما اجي اخش الاسلوب الكلاسيكي، الشكل بقى اللي هو شكل الحروف المكتوبه وشكلها الجميل والثلث والمملوكي والفارسي والحاجات الجميله القديمه دي، فانا عايز افهم ده هنخش السكه دي ازاي ببساطه شديده. يعني ببساطه شديده عشان طلعت انت بالكلمه تمام. تمام. بس عادي ماشي اوكي. فيعني انا دلوقتي محتاج اروح لحد متخصص خطاط مثلا. anyway التخصص بتاعه انا عايز اتعلم الخط النسخ، خط الرقعه، خط الديواني، anyway الخط اللي عايز تتعلمه. بالمناسبه الخطاطين ليهم تدريج في تعليم الخطوط، يعني هو ما بيعلمكش في خطوط معينه ما بيعلملكش الاول، يعني الثلث صعب بس موجود يعني هتلاقيه، بس صعب تلاقي خطاط هيعلمك الثلث اول حاجه. يعني خضور البورسعيدي بيعمل اي حاجه في الاول عادي، ما عندوش مشكله، ممكن تاخد الاولاني قبل الاخير، ما عندوش اي مشكله في الحته دي. بس معظم الخطاطين اللي قابلتهم عندهم مشكله في ترتيب الخطوط شويه. نرجع للنقطه صغيره، هو في الفرق ما بين الخطوط، ليه كل خط ليه قواعد ولا القواعد بتاعت اللغه العربيه على بعضها؟ اللي هو مثلا اصلا انا شفت خطاطين قبل كده اعرفهم تلاقيه بيقعد يرسم دوائر كده حوالين فوق الخط جنب بعضها بحيث ان هو يحسب المسافات ما بينهم. فهل كل خط بتفرق في الرسمه بتاعتها كمساحه او كطول مثلا الحرف او كشكل الحرف، ولا هو قواعد ثابته وبتختلف بس في عدد النقاط؟ ماشي. لما نيجي مثلا نتكلم عن الخطوط بشكل عام، الخطوط ليها اشكال واوزان مختلفه تماما عن بعضها. يعني قاعده يعني انت ممكن الخط النسخ تلاقيه قريب شويه من خط الثلث في حاجات، تمام، بس ما ينفعش بتاتا نقول ان دي قواعد وزي دي قواعد خالص. الاثنين متباعدين وشخصيتهم مختلفه وطرق استخدامهم والغرض من استخدامهم مختلف تماما. فمثلا هتلاقي كل خط ليه شخصيه بيفرض شخصيته كده. في خط تلاقيه كده يعني ليه هيبه كده زي الثلث، ما بيتهزرش معاه، ده ما ينفعش تهزر معاه. اوكي. ممكن تهزر مع مين بقى؟ ممكن تهزر مع واحد حبيبنا كده بنسميه رقعه. يعني ده حبوب الملايين ده، تلاقيه في الاعلانات ماشي، تلاقيه في الدوكيومنتري، كل حاجه هتلاقيه بيعرف ينسلخ فيها عادي، وتتلعب في اطرافه، وتتلعب في مش عارف ايه، تشيل منه حركات بتلاقي معاك زي الفل خالص. يعني اما الثلث هتلاقيه تنح معاك. خليني اقطعك انا كده وصلت معاك ان اصلا الفونت ليه روح زي اللون. يعني واحنا شغالين في السوشيال ميديا مثلا، لان برضو معظم الناس شغاله مانيبيوليشن والسوشيال ميديا، فبيختار لك الازرق عشان يعبر عن الهدوء، الاسود عشان يعبر عن الفخامه، الاحمر عشان يعبر عن الباور والطاقه. كل لون ليه طاقه، فبرضو كل خط ليه طاقه. هناخدها برضو من الجرافيك عادي. يعني انت قلت لي بناخد الالوان طيب انت قلت من الجرافيك، تمام. في حاجه اسمها الشيب لانجويج. يعني انا عندي الشيبس نفسها بتتكلم معاك. فلو مدبب شويه هيديني ايحاء، لو مدور هيديني ايحاء، لو طويل غير لما يكون قصير غير لما يكون الموضوع أكيد. كل ايحاء هتاخده. فانا عايز ادي ايحاءات معينه، اشوف الشيب المعين اللي يقدر يديني الايحاءات دي. المربع بيديك كده انتظام ممل ورتيب شويه احيانا، واحيانا بيديك حاجات يعني ايه بيرفكت شويه. الدايره هي مثال للبيرفكت عموما. فانا عايز استخدم مثلا حاجه لللبن مثلا، حاجه كده تبقى لطيفه مش عارف ايه، اكيد مش هروح استخدم مربعات دوائر وكيرف رسم الكلمه، اخد كيرفات كده وشويه دوائر وحاجات لطيفه كده. دي بنفهمها منين؟ لما افهم شويه يعني اللانجوج بتاعت يعني الاشكال وكده عموما. ودي اكتر حته هتتعرف تتعلمها منها كويس. تتعلم يعني اسمع للناس اللي بتديزاين الكاركترز،
اللي هو بيقعد بقى يرسم شخصيات، ويبدا يشوف بقى يخلي الشخصيه دي تدي ايحاءات معينه. فبيبدا بقى تلاقي المثلث بقى بتاعه بيدي ايحاء معين، يدي المستطيل ايحاء معين تاني، وتلاقي دي شخصيه بكلمات معينه، ودي شخصيه لها كلمات معينه. وبالمناسبه كل ما بتدخل اشكال مع بعض كل ما الموضوع بيبدا يديك يعني ابعاد اكتر، ويبدا يديك تعقيد اكتر. فمثلا ممكن المربع مع المثلث الدايره معاهم تدي حاجات معينه، ايحاءات معينه، بس مجمل الكلمه في الاخر هيديك ايحاء خامس خالص عادي. فهمتك. فتمام ده كله هنعرفه برضو من التغذيه البصريه. انا بجد لا لاحظت النقطه دي، يعني استفدت منها صراحه. نرجع تاني لموضوعنا. احنا كنا بنتكلم دلوقتي عن ان الرقعه ده اللي احنا يعني النسخ والرقعه والثلث معلش لو تكمل. كنا في نقطه احنا كنا في نقطه احنا تفرعنا بس عشان انا قلت شخصياتهم، فاحنا رحنا لحته ثالثه. بس احنا كنا في النقطه اللي بنتكلم فيها. احنا قلنا انواع التايبوجرافي، فدخلنا في اول نوع فيهم الكاليجرافي. عظيم. تمام. هنعتبر التايبوجرافي ده امبريلا، وتحته يتفرع منه الكاليجرافي اول فرع. الكاليجرافي ده هو الخط. معلش يا زيد، احنا قلنا التايبوجرافي تحتيه 3 فروع، فهل كل فرع ليه حاجات تحتيه ولا اوكي تمام. اكيد جوينج كده. معناها الكاليجرافي تحتيه ايه بقى؟ الكاليجرافي التايبوجرافي. بص، اول حاجه التايبوجرافي معنا تحته كاليجرافي ليترنج. اوكي. وبعدين الثالثه هتكون تايب ديزاين. اوكي. هناخد الكاليجرافي. اوكي ماشي. اخدنا الكاليجرافي. اول حاجه منه هتلاقي معاك الخطوط الاساسيه بتاعه الخط بتاعه اللغه العربيه. دول طبعا اتفلتروا بعد مئات الخطوط اللي ماتت، والخطوط اللي اندثرت، والخطوط اللي اندمجت في خطوط، وخطوط تطورت لغايه ما وصلت لشكل معين وهكذا. بس مش هنندرج للحته ديت، لان الحته ديت تفصيلها كتير قوي. لا، هنروح بس لحته معانا خطوط اساسيه دلوقتي زي الثلث والنسخ والرقعه والديواني. الناس دلوقتي بتستخدم المملوكي بشكل دارج قوي، بالذات الجماعه المصريين حبايبنا يعني. في ناس تانية برضو مش فكره اللي هو سهل، هو اصلا ميال للليترنج وشكله كده بولد. احنا بنحب الحاجه البولد عموما، يعني بالذات في السوشيال ميديا واستخدام بقى الحاجات دي بتباب معاك جامد وتدي شغل كويس. يعني بالنسبه لنا ديت مثلا الخطوط الاساسيه زي ما انا قلت. يعني الخطوط الاساسيه ديت مثلا من اهمها دلوقتي النسخ. من اهمها دلوقتي وزمان. يعني ليه زمان مثلا بيتكتب المصاحف، بيتكتب بيه الكتب، بيتنسخ هو اسمه نسخ عشان هو بينسخ بيه الكتب من بعضها، عشان مقرئيته عاليه جدا، عشان شخصيته اللي هي بقى سريعه كده ومش عارف ايه. لا، هي شخصيه كويسه، عينيك مرتاحه وشايفه الحروف وشايفه الكلمات متجاوره، الدنيا تمام جدا. وفي نفس الوقت مستخدم ليه استخدامات كتير جدا. النهارده برضو التايب ديزاينرز اللي بيصمموا الفونتات معظمهم منكب شويه، المحترفين منهم يعني معظمهم منكب على تبسيط الخطوط النسخيه. هتلاقيهم مركزين قوي على الخطوط النسخيه. لو ركزنا، لو حد واخد باله خط 8، الخط اللي بتستخدمه 8 هتلاقيه نسخي مبسط، وفيه شويه بقى ثيكنس عالي شويه، فيه كونتراست لطيف، حاجات كده بتشدك. لوجو 8 بالمناسبه يا جماعه هو تبسيط للنسخ برضو. يعني اللوجو الجديد اللي معمول استاذ زكي الهاشمي واستاذ وائل مرقص، الاثنين تعاونوا وطلعوا لنا برضو حاجه من النسخ. يعني خدوا التراث وطوروا عليه، طلعوا لنا حاجه ما شاء الله جميله جدا. فده اولا ده الكاليجرافي ده بقى عشان تتعلمه يعني ممكن تروح لخطاط او مدرسه خطوط لو قريبه منك، وتقول انا عايز اتعلم الخط العربي. هقول لك عايز تتعلم خط ايه؟ الطبيعي اللي انت هتختار اسهل خط عشان ما تملش، لان المشوار طويل شويه، وعايز تدريب وعايز مواظبه وعايز احترام للمهاره دي. المهاره دي مش سهله، لازم عشان المسل الميموريز بتاعتك تلقط المهاره. الموضوع مش سهل خالص، بس بالاستمراريه بيكون ممكن جدا وعادي. وزيك زي اي خطاط في الدنيا، لو استمريت زي اي خطاط في الدنيا هتوصل لمستويات عاليه ان شاء الله. يعني خلينا نرجع تبدا بالرقعه. معلش يا زيد، احنا دلوقتي لو رحنا لمفهوم بقى، نرجع تاني المفهوم اللي هو احنا كنا واخدينه كاين توتال، اللي هو التايبوجرافي، اللي هو تحتيه 3 انواع زي ما قلنا في الاول. التايبوجرافر بقى الشخص اللي هو الخطاط اصلا، هو اوريدي من الاول كان خطاط وبقى تايبوجرافر عشان التطور في المجال، مثلا مجال الخط، ولا تختلف عن الخطاط؟ يعني هل هو في اكتر من مدخل للتايبوجرافر عموما؟ يعني ممكن مثلا اكون خطاط وبعدين اطور نفسي وابقى تايبوجرافر. هو محتاج الخطاط عشان يبقى تايبوجرافر؟ اعتقد ممكن يكون بيرسم، غير ان هو بيكتب بس خط عربي. هو محتاج المهاره الاساسيه ليه ان هو يقدر يحول اللي هو بيعمله ده اصلا ديجيتال الاول.
الجرافيك تابلت. وده هيودينا لسؤال تاني اصلا بعدين. اوكي اللي هو يحولها ديجيتال عموما، بين تول بقى، ماوس، جرافيك تابلت، اي حاجه. هم ايديه الحاجات اللي هو متقنها دي يحولها تخش عالم الفيكتور، تخش عالم الانترنت. هل انا وانا داخل اصلا على المجال لازم يكون عندي جرافيك تابلت؟ هل انا محتاج اصلا جرافيك تابلت ولا لا؟ مش شرط. محتاج بس مش لازم. يعني لو انا عايز ابدا وخلاص مش لازم اروح اشتري جرافيك تابلت، لا ممكن ابدا من غير الجرافيك تابلت. مظبوط. احنا جبنا الناس، يعني في اصدقاء ليا كتير حابين بقى الموضوع مش عارف ايه، فجبنا لهم جرافيك تابلت ركنوه وماسكين ورقه وقلم عادي لغايه دلوقتي، مش حابين يمسكوا الجرافيك تابلت دلوقتي. التايبوجرافر ممكن يشتغل اصلا بالقلم عادي، وطبعا ده زي ما احنا قلنا لسه من شويه اللي هو ايه، ممكن يكتبها على ورق خارجي، وده هيندرج تحت نوع الكاليجرافي، صح ولا عشان ما لخبطش؟ لو رسمها على ورق هتبقى ليترنج لو اترسمت حلو ويسحبها سكان. لو اتكتبت يبقى كاليجرافي. انا بحب اكد على المعلومه واعيد فيها لحد ما تثبت. لو كتبها على الورق هتبقى ليترنج، هيسحبها مثلا سكان وداخلها على الإليستريتور هتبقى كاليجرافي، صح؟ لا لو كتبها على الورقه ماشي بالقلم الخط، بقلم اللي هي البوصه بتاعت الخط، ده اسمه كاليجرافي. ولو بالقلم العادي هتبقى ليترنج. القلم العادي بقى كتبها او رسمها او عملها او كده بقى على اغلب ليترنج. حلو. يبقى كتبها على ورقه برضو بالبوصه تبقى ايه؟ بالبوصه كاليجرافي. باي اداه تانية غير الاداه المعتمده عند الخطاط. بص هي اداه معتمده عند الخطاطين، مش هقول لك بوصه او غيرها، يعني ممكن يخلقوا اداه جديده عادي. طيب. بس انا في اداه معتمده عند الخطاطين وليها قواعد لاستخدامها، ده اسمه كاليجرافي. اسمح لي اقطعك. طيب احنا خلاص اتفقنا، بالبوصه هتبقى كاليجرافي، بالقلم العادي هتبقى ليترنج، بالبرامج بتاعت الجرافيك هتبقى ايه؟ ده تايبوجرافي بقى عادي. تايبوجرافي تمام جدا. طيب فهو ممكن الاحتمال الوارد ان هو بدل ما يجيب جرافيك تابلت ان هو ممكن يشتغل عادي بالبوصه او بالقلم، ويبدا يدخلها على البرامج بتاعته، ويشتغل بالبين تول ويبدا يظبطها على البرامج بتاعته بالماوس مثلا. مش لازم جرافيك تابلت، يعني مش لازم يبدا بجرافيك تابلت، لكن يفضل جرافيك تابلت. ده كلامك مظبوط؟ لا انا نصيحتي بقى ما تجيبش جرافيك تابلت في الاول خالص. في الاول بعد كده ما تجيبش جرافيك تابلت في الاول نهائي. اقعد فتره طويله اتعلم سكتشنج كويس، اتعلم الخط لو انت هتتعلم خط، وحولها بالبين تول. ما تدخلش الجرافيك تابلت نهائي في الاول. الجرافيك تابلت تبقى اداه تابجريد بيها سرعتك وشغلك لما تتقن الموضوع الاولاني، لكن مش عليها اي اهميه. هي هتسرع الشغل، ممكن تسهل عليك حاجات معينه، ممكن تساعدك في جوانب معينه، بس الاساس المهاره نفسها تكسبها على الورق. طيب علشان ايه يعني ما نخشش في مواضيع كتير واتلخبط، احنا قلنا تحت الكاليجرافي، انا بحاول اجمع كل شويه عشان ما فيش حاجه تسقط من حد من الناس اللي معانا يعني. فقلنا الكاليجرافي تحتيه بقى الرقعه والخط النسخ الخطوط العربيه الكلاسيكيه عموما، والخطوط الكلاسيكيه كلها. طيب بالنسبه للليترينج وبالنسبه لل اللي هو لا التايبوجرافي قلنا الموضوع بيلخبط شويه. بص الشق الثاني بقى التايبوجرافي على الاغلب بقى احنا يعني بنسورس الحته دي شويه من الاجانب شويه، يعني لان احنا مش احنا اللي بادئين السكه دي. فالتايبوجرافي احنا بنقسمه الاول حسب العائلات. تمام. انا هكلمك عن الاجانب، مش هتكلم عن بتاعنا دلوقتي. اوكي. هنتكلم عن العائلات. فهتتكلم عن العائلات، في عائلات سيرف بتكون لها تسجيل معين كده في اول الحرف او نهايه الحرف، او السان سيرف اللي هو بتكون اصلا ما فيهاش حاجه خالص. في بقى المودرن من النوعين بيميكس منها، ممكن يكون بالشكل ده بس داخل فيه جزئيه من الشكل ده. ومن مميزات السيرف، انت جبت لي حته مهمه قوي، انا عايزك تدخل عليها بشكل متعمق شويه معلش. يعني ايه سيرف وسان سيرف اصلا؟ ايه سيرف دي؟ بص ببساطه شديده السيرف هو جزء زياده في الحرف دي. يعني السيرف ده هتلاقيه حته زياده طالعه من الحرف كده ببساطه شديده. جميل. والسيرف ده بيكون كونتراستي. يعني ايه كونتراستي؟ يعني هتلاقي فيه تباين في شكل الحرف نفسه. هتلاقي في حته رفيعه وبتتخن، وبعدين حته تانية تخينه ورفيعه. عندك مثلا حته بتبدا تتخن وحته، ففي كونتراست في سماكه الحرف، تباين في سماكه الحرف. بس هو السان سيرف ما فيهوش تباين في سماكه الحرف. بس اعتقد في حاجات في اللغه العربيه اصلا سيرف على كلامك، يعني هو مش انجلش بس، هو ممكن الخطوط الكلاسيكيه معظمها سيرف ويتماشى معها السيرف. يعني هي مش بتقتصر السيرف والسان سيرف على الانجليش مثلا بس، لا هو ممكن يدخل في اي الكوفي مثلا ما ينفعش امشي مع السيرف. لازم امشي مع حاجه سان سيرف.
لان هو اصلا ما فيهوش هو سيكنس واحد، يعني الكوفي بالذات الهندسي. الكوفي التاني ينفع تلعب في حاجه زي كده، بس يعني الموضوع برضه هيبقى ايه يعني ادفانسد شويه، اللي احنا نخش في تفاصيل زي دي دلوقتي وهتسحب مننا وقت يعني. فاحنا مثلا ممكن نخلينا على الهامش من بره، ان احنا عندنا سيرف على الاغلب بيكون فيه، هو مش على الاغلب، هو بيبقى فيه زيادات وبيكون عنده كونتراست او تباين في سمكته. جميل. الطرف الثاني ماشي اوكي، بيكون مثلا بيكون لا ما فيش تباين في سمكته، بيكون ما فيهوش زيادات، بيكون حاجه مودرن جدا خالص. في حاجه اسمها بقى سكريبت، ده الهاند ليترنج، يعني هو هاند ليترنج بس معمول بتايب ديزاين، يعني متصمم كفونت. جميل. اللي هو بتلاقيه بقى يعني وكأن حد كاتبه كده بالايد، وبقى فيش اشكال وحركات ليونه. في بقى اللي هو الديسبلاي، ممكن ارسم مثلا، عارف انت الحركات والتكات اللي احنا بنعملها مثلا في السوشيال ميديا بوست مثلا. بتروح انت جايب تك عامل بقى شويه اشكال في الحرف كده متخنه قوي، مش عارف ايه، عامل دايره زياده عن اللزوم في حته معينه، مطلع ده الديسبلاي. ده خطوط العناوين، يعني دي بنسميها بالعربي خطوط العناوين. ما ينفعش استخدمها في نص، يعني انا لو استخدمتها في نص ما حدش هيفهم انا كاتب ايه، بس لو كلمتين لا تتفهم، 3 كلمات تتفهم. جميل جدا. طب خلينا ده بقى نخش على سؤال دي الاجنبيه. في حاجه تانية؟ دول الاجنبيه، دي الاجنبيه. احنا ممكن نعمل حاجه بسيطه قوي، ان انا بس اسقط ده بشكل ما على الفونتات العربيه دلوقتي. دي التريكه اللي احنا محتاجينها احنا كعرب. طيب عظيم قوي. احنا بقى هنخش في موضوعنا اللي هو انا شخص عملي زي ما احنا متفقين كلنا، احنا بندور على حاجه ناخدها نبدا نطبق عليها. فانا دلوقتي وانا شغال على بوست مثلا سوشيال ميديا، او انا شغال على اللوجو، بناء عليه اختار الفونت. يعني ازاي اختار ده اختار فونت ده ولا ده ولا ده ولا ده، بناء عليه اختاره اصلا؟ هو بالمناسبه ده سؤال جميل جدا يعني، بس ايه السؤال متشعب شويه. احنا قلنا دلوقتي هنجزء السؤال. ماشي. اول حاجه في السؤال ازاي اختار الفونت بشكل عام، تمام. هنخصص السؤال ازاي اختاره في اللوجو، وامتى اختاره في اللوجو بالشكل ده، وازاي اختاره مثلا في استخدام اي بوست معين عندي. طبعا انا الصح اللي انا ما استخدموش في فونت في بوست احادي، بس هنقول لو يعني ماشي، او تصميم احادي مثلا، ممكن نقول مثلا جمعيه خيريه عامله ايفنت مثلا وانا بصمم، فهحط حاجه بوست واحد غير عدد من البوستات يعني قصدك؟ هو تصميم واحد، فمثلا ما التاني ده بتاخد لازم ياخد شخصيه يخش في كاتيجوري معين. التاني بقى اللي بختار فونت يتماشى مع شخصيه براند معين. عظيم. انا بصممه يعني بناء على شخصيه الفونت زي ما احنا كنا قايلين في الاول. اول حاجه لو مثلا بستخدمه للوجو، اول حاجه لازما يكون عندي بيحقق الكاتيجوري اللي انا حاطط فيها العلامه. يعني انا حاطط العلامه شويه يعني علامات شخصيه كده، فالبيرسوناليتي دي هكونها من الاستراتيجي. بعد كده ببدا اتخيل بقى الدايركشن بتاعها هيبقى عامل ازاي، ابدا احط دايركشنز واختار منها. فمع كل شخصيه انا هكون فيها العلامه، هتلاقي يعني انا ممكن نفس العلامه اكون لها 3 شخصيات ب3 لوجوهات في 3 اشكال مختلفه خالص. يعني مثلا ممكن انا اعمل علامه مثلا بتكون الهيئه الاسلاميه العربيه ماشي، فدي محتاجه خط يعني يكون مرموق وتكوينه محترم. فعلى الاغلب هنستخدم خط كلاسيكي. في الحالات دي بيستخدموا الثلث كتير. احيانا بيستخدموا الديواني بس مش بشكل متجلي في حته زي كده. ودلوقتي ابتدوا يعني ايه يدخلوا، يعني بيقولوا الناس جدعا كده يخش مع اخواتك يعني. بيحاولوا يزقوه. تمام جدا. عظيم. طب لان هو بالمناسبه جميل جدا، بس محتاج حرفيه عاليه جدا عشان تدخله في حاجه زي كده. ده في اطار الاسلامي. ده في اطار الاسلامي. طيب احنا عظيم في الاطار في اطار الشخصيات الايه لو ده شخصيته العام. طبعا انا مثلا عايز بعد كده اخش ايه، طب والله انا عندي بقى شويه حركات وتكات كده والبتاع مودرن، وده انا شغال مع حاجه يعني تكنولوجي شويه كده. فشوف مثلا شخصيه العلامه برضو بتاعتي بتقول ايه مثلا. انا حاجه برضو فورمه بس لا يعني تكنيكال قوي زياده، وعندي برضو حته شخصيه اللي انا مثلا كل معلوماتي سبيسيفيك وما عنديش جدال كتير مش عارف ايه. فمثلا هتحتاج حاجه تكون جيومتريه شويه زياده عن اللزوم، جيومتريه ما فيهاش ليونه. يعني مثلا ماليش الخط جاي من الاخر كده وعامل شطفه كده مثلا، او التسجيل بتاع الحروف بتاعته تلاقي مثلا في شطفات لينه كتير. لا مش عايزين الليونه اللي فيها دي. تجيب حاجه يعني محترمه كده، ممكن شامل في حاجه زي كده يبقى كويس. شامل تحسه خط كده مربعي اصلا. طيب طبعا في يعني اشكاليات فيه، بس هو معلش كتطبيق عملي مثلا لو انا بعمل الصفحه بتاعت اكل،
ده محتاج مثلا خط يكون فيه ليونة ولا يكون حاد ولا هيكون ايه؟ صفحه اكل هتكون على الاغلب عايز حاجه تبقى يعني مثيره، تشد النظر الاول، ونوعا ما تساعد في تجويع العميل. فانت عايز حاجه تكون فيها ايه، فيها اكشن كده. فمثلا خط زي لافا اللي تصمم يعني بتاع استاذ ابراهيم حمدي، تحفه في حاجه زي كده، تصمم بشكل جميل جدا عشان يناسب حاجه زي كده. وبالمناسبه استاذ ريان عبد الله اللي هو المعيد او العميد معلش بتاع كليه الفنون التطبيقيه في المانيا، هو برضو صمم خط تاني على الاغلب مختلف شويه لايه، لماكدونالدز برضو في نفس الشطافات بقى وفي هاتشنج وحاجات زي كده. في تقريبا فونت اسمه في اي بي تقريبا، شبه لافا، قريب من لافا، في حوالي خطوط كده وفي تحسه كده منكوش. ايوه الحاجات اللي فيها هاتشنج، الحاجات اللي فيها تكستشر، الحاجات برضو اللي تكون برضو ما بتدلش على الليونه الزياده، وفي نفس الوقت بتديك الرساله في وشك كده على طول. عظيم جدا. طيب خلينا معلش ندي مثال كمان، عشان يعني في ناس اصلا معانا بيتفرجوا دلوقتي وما لسه بيفهموا يعني ايه اصلا تايبوجرافي، وما شاء الله يعني احنا استفدنا شويه حلوين دلوقتي لحد دلوقتي. طيب لو مثلا صفحه بتاع الدكتور، فانا هحتاج اعبر عن عظمه الدكتور وجمدان الدكتور بخط حاد وزي كده ما رحنا للحاجات الاسلاميه، ولا في الليونه؟ اول حاجه الدكتور انت بتتكلم مرضى، بتتكلم بقى انت عايز تعبر عن حنيته شويه، عن حته الحرفيه بتاعته. فاول حاجه هنشوف التخصص بتاعه. يعني لو دكتور عظام مش هتعامل معاه زي دكتور تجميل خالص يعني. طيب عظيم. ده ايه وده ايه؟ الدكتور التجميل مثلا هيكون بيخاطب فئه معينه. انا برضو بركز انا بخاطب مين، فالفئه دي بتدور على الجماليه شويه، على الحاجات دي. فعلى الاغلب خط العناوين بتاعي، العناوين ممكن يختلف شويه ويخليه فيه جماليات انثويه كده، الحروف مثلا فيها ستايل معين. ويا سلام بقى على الاغلب الخطوط المناسبه في حاجات زي كده الخطوط المعربه، يعني اللي بتبقى مثلا متاخده من ستايل اجنبي وتعربت زي لوكسور كده او حاجات بالشكل ده يعني. طيب ولو دكتور عظام مثلا بتاع العظام ده ممكن تمشي معاه الحاجه الجيومتري عادي جدا، ممكن تمشي معاه حاجه الجيومتري بس برضو فيها ليونه شويه، لان انت بتتكلم عن دكتور في النهايه برضو في الاخر. جميل جدا. مش عايزين نطولوا في الاسئله بتاعت اللي هي الامثله العمليه. بص الحته ديت على الاغلب مش هتوصل للي احنا هنقدر يعني نشرح لهم نوصل لهم الفكره غير لما يشوف امثله قدامه. بص ده هينفع مع ايه، تحط له في كاتيجوري مثلا معين، ده هينفع معاه تحط له في كاتيجوري معين، لان هو على الاغلب المصممين ما بنتخيلش قوي غير لما بنشوف قدامنا بشكل عملي يعني. آلاء سامي كاتبه في الكومنتس بتقول بترجم مقال حاليا عن استلهام تصاميم فن الخط، وقابلني مصطلح تايب فيس. ايه بقى تايب فيس؟ ايه المصطلح ده؟ بص تايب فيس هو تصميم الخطوط الطبيعيه عموما. الطبيعيه هل بتختلف برضو ولا هي بتكون اصلا؟ بص هو التايب فيس هو الخط الطبيعي ماشي. اوكي. الاندستري دي بنسميها التايب ديزاين. يعني انا عشان اعمل حاجه انا بديزاين التايب نفسه اللي هو الفونت. حلو. التايب فيس هو مسمى اخر للفونت. طيب احنا كنا اتكلمنا من شويه عن فكره ان انا مثلا هل لازم اكون خطاط، فهو يعني اللي انا وصل لي لحد دلوقتي ان التايبوجرافر ممكن يكون خطاط بس مش شرط ان هو يطلع من خطاط خالص. انا مش خطاط بالمناسبه. ما دي اصلا دي اكتر حاجه حمستني، ان انا مش لازم ابقى خطاط عشان ابقى زيك، انت فاهمني؟ لا انا عايز اعرف بقى من خبرتك اكتر انت ازاي وصلت اللي انت وصلت له ده. فيعني لو انا عايز اتعلم التايبوجرافي، هل اروح اتعلم الخطاط ولا اعمل ايه؟ عايز تتعلم تايبوجرافي نمبر 1 هتغذي تشرب تغذيه بصريه كتير جدا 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 جدا. تمام. حلو. انسبيريشن على قد ما اقدر. وانسبيريشن ليه طرق، يعني احنا كنا اتكلمنا عنها قبل كده في مساحه خطيه، بس يعني ايه يعني بعدين، لان هو كان خدنا ساعتين بنتكلم عن الموضوع ده. بس يعني تركز انت بتتغذى بصريا ازاي. في تغذيه بصريه يعني بتفرج، وفي تغذيه بصريه تحليليه، انت محتاج التحليليه دي شويه حلوين. بمناسبه معلش هنقف عند الحته دي وهرجع لها تاني. بمناسبه ان انت لسه قايل دلوقتي ان هي في مساحه خطيه تقريبا. خطيه. يعني معلش ادينا برضو معلومات اكتر عنها، لان انا اعرف انها تبعك، فيعني لو تقول الناس عليها عشان لو كده برضو هسيب لهم اللينكات موجوده برضو تحت في الديسكربشن اللي بيتفرج على اليوتيوب، او ان شاء الله كمان هتلاقوها في سبوتيفاي في الديسكربشن. فلو تكلمنا برضو اكتر عن التليجرام جروب تقريبا ده او التليجرام شانل دي. هو ببساطه شديده هي قناه انا عملتها،
بعد شويه يعني احنا كنا ناويين الاول يعني نعمل جروب مغلق كده لشويه فنانين في الاتجاه بتاع التايبوجرافي والحاجات المودرن وكده. فعشان نطور مهاراتنا سوا في حاجات معينه، فبالتالي ناس كتير قدمت عشان تخش معانا وهي مش مؤهله تخش. تمام. وما ينفعش لان انا هبوظ الجروب. انا عايز تنافسيه جوه، عايز تناقل خبرات مش عارف ايه. طيب هنعمل ايه يا جماعه؟ ناس كتير اصرت ان طب احنا عايزين نستفاد. طب انت كده مش هنستفاد. طب فين البيجنرز مش هيستفادوا كده؟ طب اصل طب فصل. طب هنعمل ايه؟ فقررنا نعمل قناه مرفقه يعني جنب الجروب كده. بنعمل ايه بقى؟ المفروض بننقل المعلومات اللي احنا بنتعلمها جوه، بناخد جزء منها نعلمه بره، وبعدين نبدا مثلا نعمل شويه لايفات، شويه حاجات كده. المهم هي موقوفه بقى لها مثلا شهر ونص، شهرين كده، لاسباب تكنيكال يعني. بس المفروض هترجع ان شاء الله الفتره اللي جايه. هي مبنيه على تناقل الخبرات. مظبوط. في الفونت جدا. يعني هي في الاساس تناقل خبرات وللمهتمين بالمجالات الخطيه، سواء كان تايبوجرافي، سواء كان خط عربي، سواء كان ادخال الخط العربي الكلاسيكي في الحداثه بقى الخطيه بتاعت الديجيتال وكده، سواء كان ليترنج، المهارات المتعلقه بالحاجات اللي احنا بنسميها تايبوجرافي بشكل عام. عظيم جدا. جميل. نرجع تاني للموضوع اللي احنا كنا بنتكلم فيه. قلنا ان انا لو عايز اتعلم تايبوجرافي، فاول حاجه في المقام الاول الانسبيريشن او التغذيه البصريه. ايه تاني؟ بالمناسبه انت محتاج اساسي معاك مهاره السكتشنج، ان انا اعرف ارسم واكتب بالقلم. انا في ناس بتقول ان انت مش محتاجها، بس انا بقول لو انت معاك المهاره دي انت هتوفر على نفسك مجهود شهور، وهي مش صعبه خالص. انا ما كنتش بعرف اسكتش بالمناسبه خالص. انا عارف. انا بقول لك انت انسب حد تتكلم معاه النهارده على التايبوجرافي بجد حرفيا. انا اتعلمت السكتشنج بشكل ايه يعني يا جماعه. انا الاول كنت ببساطه شديده السوشيال ميديا ديزاينر عادي، وبشتغل في مطبوعات. فانا حابب الاتجاه بتاع اللي انا برسم حاجات، وانا حبيت اتعلم سكتشنج بالاول عشان يفيدني شويه في المانيبيوليشن، وكنت اتعلم شويه عن الديجيتال ارت عشان يفيدني في المانيبيوليشن برضه. فبدأت اتعلم اساسيات السكتشنج كده على جنب لما ازهق من الشغل او لما ابقى فاضي او كده، بمسك ورقه واعمل شويه دواير، شويه مربعات، اعمل شويه خطوط مستقيمه، خطوط متعرجه، شويه يعني. هو شويه تدريبات موجوده اوريدي اونلاين لو انت عايز تتعلم الاساسيات دي موجوده يعني. انا عايز اقول لك ممكن نبقى ندي فترة الانتقال دي. أنا كنت معاك ساعتها، كنا قاعدين مع بعض ساعتها، وكنت لما حد يقول لك خطك حلو كده تقول له أنا مش تايبوجرافر. بعد كده دلوقتي ما شاء الله اتطورت بقيت تايبوجرافر قد الدنيا ما شاء الله بجد. الحمد لله الحمد لله. عظيم جدا. طيب مهارة السكتشنج دي هل أنا لازم أتعلمها ولا دي بتكتسب؟ تكتسب. يعني بتكتسبها عادي. انت بتلاقي مثلا عندك مراحل معينة انت ايدك مثلا عندها إشكالية فاللي هي تاخد القرارات اللي انت عقلك عايزها توصل ليها. دي اللي مع القلة مهارة السكتشنج عندك. فانت هطوعها ازاي؟ هطوعها بالتمارين. فانا ببدا اعود ايدي الاول مثلا اقول لها في نقطه هي وفي نقطه هي، وصل لي النقطه دي للنقطه دي. انا عايز اوصل من النقطه دي للنقطه دي بسرعات مختلفه. عظيم. سواء بقى كيرف او خط مستقيم. في الاول مستقيمه عشان بس تتعود ايديك يعني توصل نقطتين، توصل من نقطه لنقطه صح. انا باخد القرار انا عايز النقطه دي للنقطه ديت، فايدي تروح زي ما انا عايز يعني. ده بيجي بالتدريب. جميل. وتبقى خط كده مش محتاج مسطره، خط مستقيم ان هو يطلع مظبوط من غير مسطره اصلا. لو نعمل كده يظبط معايا على طول. انا عايز اعمل كده اوصل هنا وصلت. مرحله الكيرف دي عايز مرحله متقدمه. بعد كده بتخش بقى في مرحله المنحنيات. طبعا لازم تتعلم ترسم الاشكال الهندسيه الاساسيه لوحدك وطبيعي ومن غير اي عوامل خارجيه. يعني ترسم مثلثات وترسم مربعات وترسم مستطيلات وترسم دوائر. بعد كده بتخش في حته الفورم اللي هو التكوين نفسه، اللي انا مثلا ممكن ارسم حاجه 3D، ارسم بقى حاجه لها بعد ثالث. بتاخدها يعني ايه خطوه ورا الثانيه كده. بعد ازاي ممكن تظللها ومش عارف ايه، دي حاجات ادفانسد. بعد كده تاخدها ايه واحده واحده. انت بتبتدي بس اللي انا ايه بوصل نقطتين. يعني شوف بتبتدي من ايه. انا بقعد اوصل نقط. قعدت فتره بالمناسبه بوصل نقط واكل وارسم الدوائر وحاجات كده، ومش في دماغي ان انا هوصل لمرحله في النهايه انا خلاص انا بشتغل. دي شغلتي اصلا. ان انا دي شغلتي يعني. انا ان انا ارسم حاجه مدوره او ارسم حاجه لها سنون او كده مش عارف ايه، ده بيدي ايحاء معين فانا هدخله في حاجه معينه. هي بس تجمع مهارات معينه، تكتل مهارات بيوصلك لحاجه معينه، فانت خلاص قادر تأدي في الاتجاه ده يعني. عظيم جدا. احنا قلنا كده ايه الانسبيريشن، وقلنا مهاره السكتشنج. حاجه تانية ولا ايه؟
لو انت محتاج يعني بص بالمناسبه انت ممكن بعد كده ما تحتاجش حاجه غير ان انت بس تقعد تنسباير للكلمات اللي انت عايز تعملها. طيب انا بقى محتاج شويه ان انا مثلا ابقى فاهم كلاسيكي عشان انا بتعامل مع لغه عربيه، وفي دي والتجارب اللي حصلت في الكلاسيكي دي حصلت على مر عصور وقرون مضت يعني، فبالتالي انا مش هينفع اضيعهم هباء منثورا كده. فبجيب انا بقى ايه الحاجات الكلاسيكيه دي، اشوف الكراريس بتاعته. لو انا مش عايز اتعلم الخط الكلاسيكي اصلا، انا مش متعلم خط كلاسيكي اساسا، فانت بتجيب الكراريس او الامشاق حسب بقى المسميات اللي هتاخد بيها، بنسميه مشق او كراسه خط او anyway بقى. وبتعمل حاجه بسيطه خالص، بتقعد تقرا المعلومات اللي في الكراسه وتشوف المقاسات. هنشرح بس حاجه بسيطه في المقاسات دي. الدايره دي او النقطه anyway دي نقطه مقاس القلم نفسه. يعني لو انا مسكت القلم تاني، شايف انت الشطفه بتاع القلم دي؟ ايوه. لو انا نزلت بيها كده فانا جبت نقطه بعرض مسامكه ليها. ماشي، تنزل بيها كده، دي اللي باخد بقى قياس الكلمه بتاعتي. تمام. هو بيعلمك بقى ازاي ايه، امتى دي واسعه دي ضيقه، امتى الحرف ده بيجي بتدريج عامل ازاي، الاشكال دي. انت لما بتفهم الحاجات دي بتبقى قادر ترسم الحرف بشكل منطقي، لان معظم الناس اللي بتخش اجتهادا كده انا وسخنان انا ممكن اسكتش، وهو اصلا ممكن يا سلام بقى لو بيعرف يرسم هيسكتش شويه مش عارف هيطلع شويه اشكال غريبه جديده فبالتالي هيفرح بيها فهينزلها فالناس تفرح بيها. لا، احنا محتاجين نرسم الحرف بشكل يليق بالحرف. فبالتالي انت عشان ترسم بشكل يليق بالحرف محتاج تخش تتفرج على حروف كتير. احيانا بتجلي مني انا وبتجلي من ناس تقيله، ناس اصلا خطاطين يخش في الليترنج يبوظ الحرف بتاعه جميل. عشان هو بس بيحاول يتلعب بيه شويه مش عارف ايه، خارج القلم، خارج شطفه القلم، هو متعود هو بيعمل كده خلاص هو كده رسم الحرف. اول ما بقى بيدخل حرف بقى بقعد ارسم كده واشخبط وازود زيادات كده مش عارف ايه، ممكن يدي حرف شكل وحش جدا ويدي شكل حلو جدا بس مش مدي الوظيفه بتاعته. ايوه. فانا مثلا دلوقتي محتاج اقتبس ده شويه من الخط الكلاسيكي والمعلومات اللي موجوده عند الكلاسيكيين، افهم بس هما بيلعبوها ازاي شويه من عندهم، واخد بقى التكنيكس دي احطها عندي من غير ما اتعلمها اصلا عادي. يعني ممكن ما اتعلمهاش بس انا افهم بس هو بيبدا الميم من هنا وبعدين يعمل كده ويعمل كده، ابدا انا اجرب زيه وكده، اجيب حاجه قريبه ومش لازم تجيبها مثاليه. احنا كده بنحاول نطور الموضوع، يعني مش بتحاول تعمل حاجه كلاسيكيه، انت بتعمل حاجه تايبوجرافي فيها تعديلات وفيها اشكال جديده. يعني فهمتك جدا والله. ان شاء الله. طيب دلوقتي يعني احنا لو دورنا على كورس للتايبوجرافي صعب جدا، يعني يكاد يكون اللي هو واحد ابره في كوم قش. انا قاعد بدور مفيش، انا مش لاقي كورس تايبوجرافي. كلنا محتاجين كورسات تايبوجرافي. فهل لازم اعشم نفسي واللي هو خلاص انا مستني اول ما يعلنوا عن كورس تايبوجرافي جامد انا هدخل فيه على طول؟ هل لازم افضل كده ولا ابدا انا اصلا وادور واعمل؟ يعني بص دي كانت مشكله عندي برضو، يعني نفس القياس. يعني انا كنت مثلا في كورسات معينه في البدايه كده انا شايف الكورس ده انا لو خدته هبقى تايبوجرافر ما حصلتش او يعني هتطور في المهاره دي. طيب الكورس ده بعيد جدا، ده في اسكندريه او مثلا ده في القاهره، لما اروح ده حوار لا يا عم ما شرط. طيب الكورس ده بعد كده في كورسات اتوفرت اونلاين، كورسات معينه اتوفرت اونلاين بدون ذكر اسماء، لقيتها غاليه جدا عليا مش قادر اشتريها. طيب وبعدين مش هنتعلم كده بقى، لا. ده بقى حاولت مع نفسي شويه، قعدت اذاكر شويه بالمتاح، بقيت تشوف اي قناه يوتيوب موجوده بتقول ولو فيديو واحد دقيقه واحده جميل. اخد تكنيك واحد واطلع ادور في حته ثانيه، اقعد بقى دعبس انا في كل حته. معلش يا زيد، احنا عايزين ده، احنا عايزينك كده تدينا جايد لاين ازاي اتعلم تايبوجرافي، اعمل كذا روح كذا. اوكي. دليل ارشدنا للطريق اللي يخليني فعلا ابقى تايبوجرافر. ماشي. يعني في كورسات دلوقتي للتايبوجرافي، في كورسات دلوقتي للتايبوجرافي. هل الكورسات دي هتخليك تايبوجرافر؟ لا، الكورسات دي مش هتخليك تايبوجرافر ببساطه شديده. كل الكورسات اللي موجوده على الساحه يا جماعه مش هتخليك تايبوجرافر. اللي بيخليك تايبوجرافر انك بتبقى عايز تتعلم المهاره، فبتنكش في كل حته عشان تتعلم المهاره. يعني ايه؟ يعني انت لو قعدت سمعت الكورس كده وعمل كده ما انت استفدتش حاجه. قبل ما تسمع اي كورس او تروح اي كورس تحاول مع نفسك الاول، تدور على المحتوى المجاني الاول. انا قلت لك دلوقتي كسرت لك المهاره، انت محتاج فيها تتعلم سكتشنج نمبر 1، محتاج فيها تتعلم البين تول، دي اداه اساسيه معاك
عشان تتحكم تلعب في البتاع، فمحتاج وبالمناسبه برنامج فيه بين تول تلعب بيها. وبالمناسبه في موقع اصلا بيعلمك البين تول، بيساعدك ان انت تطور من نفسك بالبين تول. هحاول قدر الامكان اجيبه واحط لك برضو اللينك بتاعه في الديسكربشن، ممكن تضيفه لهم هيبقى حلو قوي. بتقعد بقى ايه يعني بيعلمك مسكه البين تول نفسها وشدتها وازاي تظبط الديت، ويدي لك العاب حاجه زي لعبه كده ان انت اصلا طلع لي الشكل ده بالبين تول. تبدا بقى انت تدرب ايدك بشكل مباشر بحيث لحد ما تلاقي نفسك متمكن من البين تول، واظن ده هيفيد معانا في الجزئيه دي. ده جميل يعني، لو حديتهم الموقع ده تحفه يعني، هيعودهم مع الوقت على حاجه زي كده. في كورس انا يعني المعلومه اللي استفدتها منه كان بتاع وائل مرقص، موجود على دوميستيك. هو كورس مش غالي يعني، كورس $9 أو $10. الاكتر حاجه استفدتها في الكورس ده هو بيقعد يتكلم نظريا ومش عارف ايه، ويقول لك ويفهمك برضو الحته اللي انت بتعمل سكتشنج وبعدين تجيب ورقه شفافه وتاخد بقى الخطوات بطريقه مختلفه. بس اكتر حاجه استفدتها في الكورس ديت التكنيكس اللي بيستخدمها، هو بيستخدم البين تول وبيرسم الحروف. كانت تحفه جدا يعني. اللي بيعمل نفس الطريقه دي برضو في الكورسز بتاعته سعد الثريا، صديقنا سعد ما شاء الله عليه يعني. هو عنده كورس مسجل وعنده حضوري برضو. هو بيعلمك المهاره بطريقه بصراحه ما شفتش حد بيعلمها قبل كده. ممكن يكون فيه بس انا ما شفتوش. هو بيعلمك ازاي لو انت بتعرفش تمسك القلم طلع مخطوطات عادي بالبين تول، ازاي تستلهم من المخطوطات الكلاسيكيه وتطلع اشكال او الحديثه عموما يعني، وتطلع اشكال بالبين تول او بالشيبس الاساسيه، زي انت ترسم مربعات ودوائر وتشيل منها قطع، خلاص انت وصلت للي انت عايزه. جميل. وبعد كده بيخليك تعمل اكسباند وتلعب بطريقه معينه، بس محتاج تتعلم اساسيات البرنامج وتتعلم يكون معاك شويه سنس شويه في التعامل مع البين تول. ده اساسي. عظيم. لان البين تول حتى بعد كده لو حبيت تابجريد نفسك شويه وتروح لحته الخطوط الطبيعيه، فانت محتاج برضو تبقى يعني تنين بين تول مش جميل. ايه تاني طيب يعني، هل نكتفي بدول ولا خش على حاجه تانية برضه؟ احنا قلنا دلوقتي لو انت يا سلام لو اتعلمت خط عربي، يا سلام لو اتعلمت اساسيات. ممكن انا ما بقولش خط، لان الخط العربي هياخد شهور لسنين عشان تتعلمه. فانت ممكن تتعلم اساسياته من غير ما تتقنه. انا ممكن اتعلم ازاي اكتب الحروف كلها وازاي اكتب تركيباتها في خط الرقعه، ده ياخد مثلا معاك شهرين مثلا، ماكسيموم شهرين. جميل. لو انت واخد براحتك خالص وبتاخد مثلا يومين في الاسبوع ولا حاجه وتتمرن على خفيف كده، تاخد معاك لا ياخد معاك شهرين لغايه ما تخلص الحروف تقدر تكتب بيها كلمات بشكل قريب. في قناه يعني جميله جدا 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 لو انت بتعرف تعمل سيلف ليرنينج لوحدك، لشخص اسمه احمد اغا، هو سوري، الله يبارك فيه، يعني من احسن الناس اللي بتكتب خط رقعه. فهتخش جوه تقلد الحروف المفرده معاه، وبعد كده تشوف الحروف المتصله، بعد كده تشوف الكلمات. لو انت قادر تعمل دي لوحدك، مش قادر هتشوف اقرب مدرسه خطوط او اقرب اكاديميه او اقرب خطاط تعرفه بشكل شخصي وتقول له ساعدني في حاجه زي كده. بس ده مش شيء اساسي ان انا لازم اتعلمه كتايبوجرافر يعني، بس يفضل. مش شيء اساسي، بس انا بتكلم لو انت حابب توصل لمراحل، كل ما تحب تطور هتحب تتعلم من الكلاسيكي وتتعلم ازيد عن الحديث، يعني تجيب من ورا ومن قدام. عظيم جدا. طيب في مهاره تانية غير البين تول والخط العربي والسكتشنج؟ دول اهم المهارات طبعا. تبقى اهم حاجه لازم تكون فاهم جرافيك كويس، لازم تكون فاهم جرافيك صح. يعني لازم تكون فاهم الدايره بتعمل ايه، المثلث بيعمل اشكال الفونتس، لازم تكون فاهم اساسيات التصميم، لازم تكون فاهم اساسيات التصميم عشان تبقى تايبوجرافر كويس. أكيد. لازم. طيب عندنا كومنت هنا من عمر سلامه بيقول لك هو انا لو عايز اعمل فونت من الصفر خالص، اكريت اصلا فونت، لازم استخدم فوتوشوب مثلا، الستريتور والفونت مثلا لو عايز اعمله بياخد مده قد ايه على ما اعمله؟ وايه الطريقه اللي خلي الناس تستخدم الفونت ده بعد ما اعمله؟ يعني هو عايز يعمل فونت، هيستخدم برامج ايه وياخد مده قد ايه عشان يعمل الفونت ده اصلا؟ وايه الطريقه اللي يخلي الناس تستخدم بيها الفونت ده؟ بصراحه السؤال جامد. هنبدا من الاخر. طيب. عايز الناس تستخدم الفونت بتاعك، اعمل فونت حلو. عظيم. هيسرقوه. ايه هيسرقوه؟ هيسرقوا الفونت. لا اوريدي كل الفونتس مسروقه. احنا شغالين على برامج. اصعب حاجه في الاندستري بتاعت الفونتس ان انت بتعمل فونت وانت عارف لو هيتسرق. بس في ناس بتعرف تامنه بصراحه، يعني في فونتس كده ما تعرفش تجيبها من اي حته بصراحه يعني. في ده بيبقى ربنا يبارك لهم عموما يعني، بس تامين الفونتس عموما هشتريه وهوزعه لو عايز اعمل كده يعني.
عادي بس في ناس بتبيعه تاني بسعر ارخص عادي. هو المشكله كان على فكره حوار السرقه ده، ما شغال في البرامج، فونتس، كورسات، اي حاجه بتتعمل بتتسرق للاسف. دي مشكله كبيره. انت هتلاقي عندنا. بص انا عندي مشكله مع الفاوندري اللي بتعمل الخطوط للعربيه للعرب. عندي مشكله معاها بسيطه خالص. انت عارف احنا ما بناخدش فلوس في التصميمات، يعني لدرجه ان انا اروح اشتري حاجه ب $900 و$800 وب $200 حتى دولار كتير. فحط لي اسعار منطقيه للخطوط يعني طبيعيه، $10 مش حاجات تبقى لطيفه كده، هتلاقي في مبيعات كتيره. فدي للفاوندري. الناس بقى التانية، انا لسه من يومين لقيت واحد كاتب يا جماعه، جايب ما شاء الله سكرين شوت من بيهانس وحاططها فيها ما شاء الله حفنه من الخطوط الرائعه المدفوعه. ازاي اجيب دول مجاني؟ ليه؟ ما انت عارف هم مدفوعين، يعني ما تجيبهمش مجاني. انت بتشتغل لنفسك ولا بتشتغل للعميل؟ ازاي اشرحهم؟ قول له والله انا عايز الفونت ده عشان اشتغل لك بيه. الفونت ده هيعمل 1 2 3 في شغلك. قال لك لا، هو الخسران. انت بقى انا لا، اصلا عايز اميز تصميماتي بقى وعايز التصميمات بتاعتي انا تبقى شكلها حلو مش عارف ايه. يا باشا خش اعمل تصميمات ليك ان اوفيشال، تمام، وخش استاذن خطاط يعني فاوندري واثنين وثلاثه واربعه وخمسه. واحده منهم ممكن ترضى تدولك بخصم، او ممكن يدولك خاص لو انت مثلا طالب او كده، ويمشي لك الدنيا. بس خش حاول، يعني ما تسرقش علني كده، ما ينفعش. طيب غلط. هو سؤال عمر كان رايح ناحيه اكتر ان هو يكريت الفونت، ان هو عايز يكريت فونت. نيجي بقى نيجي من الكريشن بتاع الفونت. عشان تكريت فونت هل لازم تستخدم فوتوشوب او تستخدم الستريت؟ هو طبعا فوتوشوب ما بنستخدموش في كريت فونت خالص. هل مثلا لازم تستخدم الستريتور او كولر درو او اي برنامج بيرسم فيكتور عشان ترسم الحرف الاول بعد كده تدخله على البرنامج اللي هترسم عليه بقى هتبرمج عليه؟ في طريقه وفي طريقه، يعني الطريقه الانسب دلوقتي لا، ممكن احسن لك كتير كتير جدا يعني. وناس كتير نصحتني باللي انا لا، افهم كويس جدا مثلا برنامج زي جليفس، من احسن البرامج اللي بتصمم دلوقتي فونتات عربيه. اسمه ايه معلش؟ جليفس. طب معلش هنكتبه برضو في الديسكربشن ان شاء الله. طيب جليفس. طب احنا بنكتب الملاحظات دي عشان احنا كده هنطير. اوكي، لا في المونتاج كله بيبان. تمام جدا، ماشي اوكي. فمثلا برنامج زي جليفس ده بتخش تقدر ترسم عليه وتبرمج. زمان ما كانش فيه يعني البرنامج اللي بترسم عليه غير البرنامج اللي بتبرمج عليه. دلوقتي لا، تقدر ترسم وتبرمج في نفس البرنامج. وده برنامج من اسهل البرامج الموجوده ومن احسن البرامج الموجوده. بس مشكلته مشكله وحيده بس بسيطه، محتاج ماك بوك او اي جهاز يكون ماك او اس. للاسف الماك عندي بيتصلح، يعني انت فاهم. تاني حاجه ماشي، ما عنديش ماك. هو $300 بس يعني هو عاوز فئه الايه في التارجت اودينس بتوع اي حد. تمام كده. بص الاندستري دي مشكلتها، اندستري الخطوط انا عايز اخشها ان شاء الله، يعني ناوي اخش يعني. فهي مشكلتها ان انت هتدفع ارقام كبيره الاول، تمام، ومش ناوي يعني انت لازم تبقى داخل بصدر رحب كده ان انت تتسرق وما تكسبش ولا جنيه. يعني انت هتتعب مثلا شهور حسب مثلا خط، يعني تفاصيل الخط اللي انت بتعمله بتختلف. مثلا عشان تعمل اوزان من الخط مختلفه فلازم يبقى في معايير مختلفه تعمل فيها الخط. فكل ما الخط ابسط بتقدر تعمل منه اوزان وتعمل منه اشكال وفاريشنز وكده. طب لو الخط بقى لا معقد مثلا زي خط نسخ مثلا مبسط ولا خط نسخ كلاسيكي ولا كده، لا الموضوع بيكون اصلا يعني صعب جدا ان انت تعمله اصلا على حاجه زي جليفس. فبيعملوا بقى بياخدوا برمجيات اصعب بكتير عشان يبرمجوا الفونت. لان الفونت يعني ينقسم قسمين. قسم منه بيكون عباره عن تصميم الفونت بشكل عام، بصمم اشكال الحروف يعني والاتصالات بتاعتها. الاتصالات بتاعتها يعني الحرف لوحده والحرف المتصل بيبقى شكله عامل ازاي، وبعد كده الكلمات بتبقى لما بتتجمع مع بعضها بتبقى شكلها عامل ازاي، والكيرنينج بتاعتهم. الكيرنينج ده من اصعب الحاجات الموجوده في الخطوط العربيه. هي صعبه اكتر في الانجليزي عشان العربي ليه ريفرنس من الكلاسيكيات. بس انت عندك يعني ضبط الموضوع ده يعني مش لطيف خالص، يعني لانك انت لو هتريفرنس الاجنبي هتضيع. المهم هتخش المرحله اللي بعد كده، انت عايز تبرمج الفونت ده عشان لما تقول حاجه مع حاجه يجي حاجه، لازم ان يبقى فيه برمجه معينه للفونت. فمحتاج تتعلم الاثنين دول. في كورس زي كورس هادي تايب عندهم كورس. في كورس في القلم كان استاذ ابراهيم حمدي نصحني بيه، يعني علمك البرمجه وكده. في بقى يعني دورات يعني ممكن نقول اللي هي مش احسن حاجه خالص على الانترنت موجوده مثلا فري.
عشان لو انت عايز تعمل حاجه كده فور فن، عمل خط بايدك مثلا وعايز تجربه او مش عارف ايه. برضو نادين شاهين عامله كورس غالي جدا، في كذا فاوندري عامله. بس يعني ايه، شوف انت عايز الهدف ايه الاول. ولازم بالمناسبه تكون تعرف ترسم الحرف كويس جدا عشان تخش تعمل فونت. وده بيرجع لازم يبقى عندك صبر بقى. وده بيرجع ليه المهاره اصلا بتاعه الخط العربي. هو لازم يكون اصلا عنده معرفه مهاره الخط العربي او مهاره الليترنج، او اللي انت بتعرف تعمل تايبوجرافي كويس. عظيم جدا. يعني تعمل تايبوجرافي كويس، بعد كده بتنقل بقى اللي انت عايز بقى اطور الموضوع ده. انا عايز اعمل ديزاين سيستم للتايب ده موحد وليه طريقه كويسه، فهعملها ازاي دي؟ لو انا عايز اصلا اكريشن لفونت جديد، ده هياخد وقت مني قد ايه مثلا؟ ممكن لو خط بسيط ممكن مثلا 4 شهور 3 شهور بشغل داوب عليه تخلصه. لو فونت بسيط على لو فونت اكثر تعقيدا، متوسط التعقيد شويه، في بقى ثيكنس مختلفه مش عارف ايه، لا ممكن يخش 6 ل 10 شهور. واحيانا بقى في فونتس بتاخد سنه واثنين وثلاثه ما شاء الله. ده حوار ده. طيب اكسم بيقول بالنسبه للديزاينات مثلا كل نسبه وتناسب لكل نوع، مثلا الثامبنيل لليوتيوب لو هنقسم الديزاين 100%، فالتايبو هياخد في الكام في المية، وديزاين السوشيال ميديا والباكج والى اخره. زائد موضوع التغذيه البصريه، انا دايما بشوف 95% من انواع التايبو سيئه على عكس الديزاينات اللي موجود فيه بيكون جميل ما شاء الله. فهل ده طبيعي ولا انا مش فاهم؟ انت كده حاجه كتير اكسب بصراحه. زي ده امتى بخلي التكست ايتاليك وامتى بخليه عادي وامتى اخليه ايتاليك تاني؟ يعني طيب انت فهمت انا قلت ايه ولا عيد تاني؟ انا تهت بصراحه. انا تهت بصراحه. طيب بيقول لك اول حاجه خلينا ناخده قبل الزايد الاولى. بالنسبه للديزاينات مثلا كل نسبه وتناسب لكل نوع، مثلا زي الثامبنيل لليوتيوب لو هنقسم الديزاين 100%، فالتايبو هياخد كام في المية؟ يعني انا بعمل مفيش قاعده ثابته انا هحط قد ايه التايب وهحط قد ايه الكائن الحي اللي معايا. احيانا بيكون اهم حاجه الرياكشن بتاع البني ادم، فانا ممكن احط البني ادم الرياكشن بتاعه قد الكادر بحاله، احط التايب حاجه زي التنتوفه كده جنبه. احيانا تانية لا، التايب العنوان نفسه انا عايزه يرن، انا الكلمه اللي هقولها هي اللي هتشد، فبكبرها شويه واخليها بولدنج او اعمل عليها افكت مثلا يشد العين اكتر حسب. يعني ده غرض المصمم نفسه، هو اللي هيوصل الموضوع ده. انا اللي باخد القرار حسب تناسبيه العناصر عندي في الكلام. اتفق معاك. وانا عايز بس اضيف نقطه كمان. هو بيقول حتى ديزاينات السوشيال ميديا والباكجينج، فانا كواحد برضو السوشيال ميديا واكيد انت بتتفق معايا في نقطه زي كده، ان انت بتوظف الديزاين بتاع السوشيال ميديا بناء على اللي انت عايز توصله. يعني انت مثلا بتعمل هارد سيل منتج، فانت المنتج عندك كبير، بعد كده بقى شوف انت التايبوجرافي هتحطه بنسبه قد ايه بحيث ان انت العين هتروح عليه امتى، تبدا تظبط بناء على ده. لكن ممكن تعمل تصميم سوشيال ميديا يكون كله عباره عن تايبو، مش شرط، مش قاعده ثابته ان انت تسال على حاجه زي كده. صح. موضوع تاني بيقول لك التغذيه البصريه. انا دايما بشوف 95% من انواع التايبو سيئه على عكس الديزاينات اللي موجوده فيه بيكون جميل ما شاء الله. يعني انت لما تيجي تعمل تغذيه بصريه بتلاقي تصميمات شكلها حلو قوي، بس لما تيجي تشوف التايبوجرافي بتلاقيه حاجه مش حلوه معضله الصراحه. على عكس الديزاين تمام بيكون جميل ما شاء الله. فهل ده طبيعي ولا انا مش فاهم؟ دي ده السؤال. هو ده طبيعي. لان انا الشخص الديزاينر اللي قاعد عمل التصميم ده، هو تعامل مع التايب او التايبوجرافي او التكست اون فيجوال عموما اللي هيتحط على الديزاين، هو بيسموها تي او في. ماشي. التي او في ده هو اتعامل معاه معامله الضيف. ماشي. انا قاعد مركز ازاي احط الشادو كويس، ازاي اوزع الاضاءه كويس جدا، ازاي احط واصلا يعني انا عمال اوزع مثلا عامل جريد وعامل لور ثيرد مثلا ومظبط الدنيا والكادر ده وده هيتحط ايه ده انا معايا تكست اصلا هيخش وشكله هيبقى ايه. نسي اصلا يعني قاعد درس ده كويس ونسي اصلا ان هو معاه حاجه كائن حي المفروض يخش في الاخر، فبيروح حاطه في اي زاويه كده ولا راكنه في اي حته وعامله باي فونت وهي ماشيه. وبعد كده لا انا هعمل حركه صايعه بقى، اروح اعمل له شويه سبلاشز كده ملولوه كده بيبقى تحفه بقى. على كده يا جمدان انا قطعت الدنيا خلاص. طيب هو سؤال بصراحه كمان اضافي لذيذ بصراحه. بيقول لك امتى بخلي التكست ايتاليك وامتى بخليه عادي وامتى بخليه بولد؟ واضح ان هو ما عدلاش. والله ده حسب برضو انت عايز تقول ايه. يعني مبدئيا الحركات اللي احنا بنعملها دي عشان اعمل هيراكي برضو في التصميم. يعني انا بعمل هيراكي بالبولد والريجولر والثان وكده بعملها. معلش زيد بس ممكن برضو اعملها
هقطعك سنة عشان المشاهد اللي بيتفرج معانا ممكن ما يكونش يعني عارف يعني ايه هيراركي. ممكن تستخدم في حاجتين. حاجه اللي هي التسلسل الهرمي بتاع الكومبوزيشن، اصلا في كومبوزيشن هيراركي، ولكن هنا زيد بيتكلم على ترتيب البروسيس بتاعتك، يعني الترتيب الهرمي للبروسيس، ايه الاول ثم ايه ثم ايه. ماشي صدق زيد. هو برضو بتنطبق على اللي انت قلته. يعني انا مثلا دلوقتي احنا قلنا التكوين الهرمي، يعني اللي هو التكوين الهرمي للكادر كامل او للديزاين. انا مثلا عايز عين المشاهد بتاعتي تيجي على الكلمه الفلانيه، فهديها ايه مثلا وزن اكبر شويه، واديها بولد، وبعدين مثلا حاجه تبقى سب تايتل كده تحتها مثلا، فهديها خليها ريجولر، وخليها مثلا تاخد وزن ربعها مثلا ولا كده، واعملهم مثلا اعملهم تكوين مع بعض. فده مثلا عشان انا وزعت عين انا ما اخليش المشاهد مثلا انا لو عملتهم كلهم مثلا هم معايا مثلا باراجراف كده، فرحت عامله كله نفس الحجم. على الاغلب لو بيفر كده في فيسبوك وشاف حاجه زي كده مش هيفكر يقرا اول كلمه فيها. بس انا لو عامل له منها كلمتين كده يعني كهيدلاين فوق كده بتشد، يبقى هوك ليه، دي اصلا هو عينه اوتوماتيكلي هتكون قراءتهم. يعني مش هيقدر ياكسس على عينه اللي هو يمنعها تقراهم، هو دول هيتقرأوا، فممكن تشده اللي هو يكمل بقيه النص اللي انا عايزه يقراه. جميل. الايتاليك بقى والحاجات دي هي حسب الستايل والديزاين اللي انت هتعمله برضو، والهدف منها في جوه الديزاين. يعني ما بتعملش حاجه اعتباطا. يعني انت ممكن تفضل طول حياتك الزرار بتاع الايتاليك ده ما تستخدموش خالص، او اللي هو فكره الفونت الايتاليك ده ما تستخدموش خالص. ليه؟ لان انا مش عايز استخدمه، انا ما عنديش هدف لاستخدامه. يعني ما تستخدموش عشان هو موجود. يعني أنا دي ملاحظه يا جماعه مهمه جدا. مش كل ادوات البرنامج احنا محتاجين نستخدمها. في ناس بتخش عشان تعمل ستايل للفونت او كده، بيروح داخل على مثلا فوتوشوب الافكتس، يعدي يشغل الافكتس كلها على الفونت كلهم كده. بقى انا ما فيش، بص ما تحولش، انا دي بص اليافطه ديت ما عملتش فيها شغل، ما حصلش. انت ممكن انا والله يا جماعه الناس كانت بتستغرب اليافط بيبقى فيها مبهرجه جدا، فعملت يافطه هي عباره عن جريدينت، تمام، جوه يعني جوه السي ام واي كي، وفونت في النص كده. خلصت. بالمناسبه كل اللي معدي رايح جاي منبهر ازاي. يعني هو بيشوف فرح العمده على طول في البتاع. اول مره اشوف يعني الراجل اللي بيطلع لنا بتاع بيقول لي بس عجبتنا، انت عملتها ازاي؟ انت ما عملتش حاجه، كتبت فوت ونص. فهمتك. جميل والله. طيب خير. يعني تمام. معلش السؤال من انا يعني يمكن يكون بشكل شخصي شويه، فكره ان انا اصلا استخدم الهيدر او العنوان الرئيسي. انا بعمل مثلا تكست اللي هو ايه، حاجه تطبع مثلا، بوظف حاجه مطبوعات مثلا، فهل لازم استخدم مثلا العنوان بتاعي بولد، العنوان الفرعي بتاعي يكون ريجولار، العنوان او التكست نفسه اللي تحت اللي هو ثم بعد، عشان ارتب عين المشاهد نخليه مثلا سن او حاجه زي كده، ولا مش قاعده اساسيه ممكن اخلي الصغير سن او الصغير قصدي بولد وكده؟ بص يعني مبدئيا زي ما احنا قلنا توزيع يعني المشاهد، انت بتتخيل نفسك مكانه، فبتتخيل ايه اللي هيشده الاول، وانت عايز تشده لايه الاول، وتبقى مريح. واهم حاجه تبقى يعني السبيسنج مريح بين السطور، والجاستيفاينج لطيف. انت ما فيش كده خطوط طالعه داخله قصاد بعضها فمديك شكل مش لطيف، لانك انت بالديزاين الوايت سبيس معاك يعني. فانا مثلا ممكن اديك ريفرنس، واحد عامل اوفر سايز للهيدلاينز، وعامل سايز منطقي للنص في موقع بيانات، وعامل بقى يعني مكبر جدا الصور، بس انت مبسوط وانت بتتفرج على المقال. يعني ده مثلا ده في الريفرنس ممكن تخش تشوف يعني مثلا طريقه تنسيق مثلا بيانات في النص بتاعهم، في تريك كده، بس انت مبسوط. يعني في تلاعب كده في الحركات، ومكبر صور زياده عن اللزوم، مصغر حاجات زياده عن اللزوم، بس انت مرتاح، انت بتشوف الغرض ايه. وطبعا اهم حاجه يا جماعه الانسبايرنج. يعني مثلا كان في حسام الدين، محمد حسام الدين، دخل معانا مره كده كنا قاعدين بنتناقش، فهو دخل قال لي انت يا جماعه لسه تشات جي بي تي 4 كان لسه يعني مطلقينه وعاملين له ويب سايت واطلقوا عليه بقى ايه الفرق بينه وبين الشات جي بي تي 3 وكده. فدخلنا، هو احنا كنا اصلا سيبك من الموضوع بتاع تشات جي بي تي اصلا، واحنا ماسكين الويب سايت وقعدنا شوف انتوا حاطين هنا ايه، شوفوا اللون اللي استخدمه، شوف الخلفيه، طب ليه استخدم الالوان دي، طب ليه عمل ده، طب توزيع النصوص هنا كده. بتشوف الحاجات الادفانسد دي، الحاجات الاحترافيه. وتشوف مثلا خش على موقع زي بتاع ابل، اكيد مش هتلاقي الاوت مضروب فيه. يعني هتشوف مثلا حاجات زي كده جريد مثلا في جوجل، حاجات زي كده، هتلاقي نفسك مع الوقت بتمتص منهم الحاجات دي، طالما بتبص بعين تحليليه. يعني ما تقولش انا دخلت اتفرجت في بيهانس قاعد بالي ساعه عمال افر في تصميمات.
ما تصميماتي زي ما هي ماشي، ما انت ما قعدتش تكسر التصميم. حلل ايه الحلو هنا. انا مثلا بفر في تصميم شدني، هروح واخد ده راميه عندي على فوتوشوب على الستريتور واقعد احلله بقى، اقطعه، اعمل فيه هنا مثلا، اشوف ايه ده الحركه دي شدتني، طب ايه ده هو عجبني في حاجه معينه بس الحته ديت مش عجبتني، ما عجبتنيش. طب عجبتنيش ليه؟ سؤال ليه بعد كل قرار بقى او شعور انت حسيته. والله دي عجبتني، طب ليه؟ واقعد اسال نفسك وطلع اجوبه ومعاك ورقه وقلم وهتلاقي الدنيا تمام جدا معاك. جميل جدا. ميسره سامي بتقول لك انا بشوف مشكلتنا كسوشيال ميديا ديزاينرز اختيار الفونت وطريقه التنسيق، لان العنصرين دول قادرين يحولوا الديزاين 180 درجه. وكنت اتكلمت في الاول انه على حسب هدفي احدد المهاره اللي عايز اتعلمها في التايبوجرافي، فازاي تتغلب على المشكلتين دول تحديدا؟ اللي هم ايه بقى المشكلتين؟ اللي هم اختيار الفونت ده احنا اتكلمنا فيهم تقريبا صح، و طريقه التنسيق. يبقى احنا كده الاجابه عندنا يعني طريقه التنسيق. احنا جاوبنا على السؤال. بص بالنسبه لنا عشان تنسقي الفونت الخطوط صح، او تنسقي الديزاين بتاعك في كفونتات بقى، توزيعتها، اختيار الفونتات، كام فونت معايا. على فكره ممكن واحد يستخدم 20 فونت في الديزاين بالمناسبه يا جماعه، عشان برضه الناس بتقعد تقول لك فونت او فونتين. هو يعني يفضل تستخدم فونت او فونتين، بس في ناس بتستخدم 20 فونت ما تاخدش بالك، بس ده محترف يعني، ما تعملش انت كده. هي الفكره كلها انت هتستخدم ده ازاي، هتحط التناغم والهارموني اللي في قلب الديزاين عندك ازاي، هتعملها ازاي. دي ليها رولز يعني. اكتب بس كده على جوجل رولز اوف تايبوجرافي، رولز اوف تايبوجرافي، مش هيظهر لك حاجه عن رسم الكلمات ولا حاجه، هيظهر لك المساحات دي بتتعمل ازاي، هيجيب لك شويه قوانين من الجاشتالت ثيوري. هيجيب لك شويه قوانين من هناك، هيجيب لك مثلا شويه مشاكل بتحصل لما بتستخدم فونتات معينه، وشويه مشاكل بتحصل لما مثلا بيجي سطر في اخر مش عارف ايه. انت بقى لما بتاخد المعرفه دي تدخلها معاك في قلب التنسيق النصوص بتاعتك، بس معلومه ما تركزش معاها قوي وانت بتعمل السوشيال ميديا بوست، لان السوشيال ميديا بوست مختلف شويه عن التايبوجرافي ستايل عموما. انت شوف بس الناس الهاي اند بيحطوا التايبوجرافي بتاعهم ازاي، وبيستخدموا خطوط عامله ازاي ومش عارف ايه، وحاول تفهم يعني، ما تقلدش، حاول تفهم وعمل كده ليه. ما فهمتش اساله، ما جاوبش اسال غيره يعني، ما تتعبش نفسك مع حد. تمام جدا. بص يا زياد والله بجد انا مبسوط جدا بالسيشن، مش عايز اقفل يعني خلينا قاعدين شويه بجد. انا كمان بجد لا معلومات مفيده جدا والله، انا مبسوط قوي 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 بالسيشن. بس يعني عايزك تختم لنا كده بشويه نصايح للمصممين اللي هم عايزين يدخلوا بقى التايبوجرافي ويتعلموه، وعامه بشكل عام لو حابب ان انت تضيف حاجه مفيش مشكله. take your time وكلم المشاهدين بشكل مباشر. اوكي مفيش مشكله. اسف يا جماعه هبص كده على اليوتيوب. يعني بصوا مبدئيا يعني نصيحه الاساسيه انك ما تملش، وخد الموضوع بمنطلق يا جماعه انا داخل سكه كده استمتع شويه. يعني ايه داخل استمتع شويه؟ ببساطه شديده انا هخش انا بسوشيال ميديا ديزاين براحتي، بعمل الحاجات اللي مطلوب مني براحتي تمام، وفي وقت فراغي هجيب سكتش يبقى معايا، وسكتش بقى يا سلام لو المنقط مثلا يبقى عسل جدا. ليه بقى المنقط؟ عشان انت تبقى مبسوط وانت شغال فيه مش اكتر، هو ملوش اي لازمه بصراحه يعني، بس هو بتبقى حاسس انت كده ديزاينر في نفسك. هتجيبه وتبقى بقى قاعد بتحرك بقى ايدك فيه، وتشوف مثلا كم فيديو عن المهارات الاساسيه للسكتشنج، عن المهارات الاساسيه في الخط العربي، وتخش تشوف الناس اللي بتتكلم عن الخط العربي بتتكلم ازاي، تتابع فنانين معينين وتبدا تستلهم من شغلهم وتقلدهم. سلام لو قلدت كتير في الاول برضو. الحاجات دي كلها يعني اساسيات في تعلم المهاره، بس الصبر هو العامل الاساسي والاستمراريه. ما تحاولش تنزل شغلك خالص في الاول ما تنزلش شغلك خالص وتنبهرش بشغلك، لانك وما تنزلش عشان تاخد نقد على السوشيال ميديا. يعني تنزيلك الشغل بتاعك للسوشيال ميديا عشان تاخد عليه نقد هو هيضرك من اتجاهين. يا اما حد هيرد عليك رد بايخ، هيقول لك مثلا ايه يا ابني القرف انت منزله ده، او ايه وانت شايف ده تايبوجرافي، ما يعني هو كل واحد بقى بيشخبط شويه وينزل مش عارف ايه ده بقى تايبوجرافي، ويديهم لك في معامعك مش هتنبسط. وفي نفس السياق برضه لو كل الناس طبلت وان معظم الناس بقى ما شاء الله ايه الخطير وبتاع، انت هتوهم في نفسك ومش هتطور نفسك. فدور على يعني على المهارات العاليه في المجال، دور على الناس الشاطره، دور على الاسلوب الكويس اللي عاجبك، وخش اساله، قول له انا مثلا عايز اتطور. بس يا سلام لو سالته سؤال محدد جدا جدا، يعني اقعد مع نفسك، صفي دماغك، شوف انت عايز تسال فيه بالظبط، جرب مع نفسك مره واتنين ايه اللي بيبوظ معاك، ايه اللي بيعصلك معاك، وريله كونسبتس انت جربت فيها، وقول له انا عايز اتطور وعايز اوصل لايه. ولازم تبقى عارف انت بتتعلم تايبوجرافي ليه. بتتعلم
تايبوجرافي ليه؟ دي مهمه جدا جدا جدا، لان معظم التايبوجرافي واسع، وممكن تتعلم تايبوجرافي مهاره عشان تعمل بيها حاجه معينه، وما تتعلمش بقيه المهارات بتاعته عادي، وهتوصل للمستوى اللي انت عايزه في وقت اقل بكتير من لو مشيت الطريق كله. فخدها بالطريقه الصح، ومش اي كورس معدي في السكه كده يقول لك انا بعمل تايبوجرافي بعلمك بقى ازاي تبقى زي الخطاط الفلاني او زي الرسام العلاني او مش فكك من الجو ده كله. انت حاول تفهم، تعمل نفسك جايد لاين، وتشوف المعايير بتاع الكورس انت ايه اللي حصل، وتسال 10 20 واحد من اللي خلصوه، وتشوف الناس بتاعتهم. مالكش دعوه بالاعلانات، مالكش دعوه بحاجه خالص. خش شوف الناس اللي خلصت وخد ريفرنس بالناس وايه المشاكل اللي كانت عندهم، وهل تعرف تحلها لما تخش الكورس ولا لا. يعني ده ملخص سريع كده لشويه نصايح كنت حابب اضيفهم، ونرجع تاني للسيشن عشان نقفلها باذن الله. بجد والله زياد انا مبسوط جدا والله، يا ربنا يبارك فيك وربنا يزيدك علم يعني ما شاء الله. حابب بس اكد على الناس اللي بتتفرج علينا على اليوتيوب دلوقتي، لو انت لسه ما دخلتش معانا الديسكورد فايتك كتير حرفيا، سيشنز مفيده زي زايد ما شاء الله. برضه استضفنا قبل كده سعيد وخيري، واستضفنا روان فايز. فيعني خش على الديسكورد هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن، وما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وتستفاد ان شاء الله. وتشوف الفيديوهات اللي فاتت، لان اوريدي احنا كل فيديو تلاقي فيه فاليو. يعني فاليو النهارده كنت اتكلمنا النهارده عن ايه زي اتكلمنا عن التايبوجرافي والمشكله اصلا في التايبوجرافي فين، وانواع التايبوجرافي اصلا عباره عن ايه، وايه الفرق ما بين ده وده، وازاي اصلا انت تدخل في مجال التايبوجرافي او انت تتعلم مجال عن طريق 3 خطوات. وكل الكلام ده لو انت حابب تسمع الحلقه دي تاني اسمعها تاني، جيبها من الاول واقعد اتفرج تاني، سجل نوتس كده معاك عشان تعرف المفروض تحل المشكله دي ازاي، وازاي تطور من نفسك في مجال التايبوجرافي. وانا بجد محتاج جدا ان نعمل معاك سيشن تانيه يعني بمعلومات جديده ان شاء الله، لان فعلا مجال التايبوجرافي مجال واسع جدا، وحقيقي فعلا محتاجين سيشن تانية. حابب اكد عليكم برضو الناس على اليوتيوب، لو انتوا حابين، يعني مش لو انتوا، انا متاكد انتوا حابين يعني بصراحه، لو عايزين فعلا تستفادوا من زايد، تقدروا تلاقوا لينك تري او اللينكس بتاعته كلها موجوده تحت في الديسكربشن، بصوا عليها. وهتلاقوا الجروب او التشانل بتاعت التليجرام موجوده برضو تحت في الديسكربشن، بصوا على الديسكربشن، انزل بصه بس قبل ما تنزل ما تنساش تعمل سبسكرايب. اشوفكم على خير يا اصدقائي في الحلقات اللي جايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.